السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم يا شباب؟ عساكم بخير وصحة وعافية. بالنسبة لشابتر 14 شابتر بسيط مقارنة بالشباتر اللي قبله. عدة مفاهيم في مفاهيم كثيرة لكن بسيطة إن شاء الله. حلنا هذه الأسئلة 36 سؤال. غطينا فيها كل المفاهيم بشكل كافي إن شاء الله. فنخش في الشابتر. شابتر 14 يتكلم عن الفلويدز اللي هي الموائع. الفلويدز تشمل الجازز وايضا الليكويدز، اوكي، السوائل والغازات يعتبرون كلهم فلويدز. الشابتر ده الناس اللي تخصصهم ميكانيكال انجينيرنج، الشابتر ده راح ياخذون عنه كورس كامل اللي هو فلويد ميكانكس. فالشابتر ده يعتبر مقدمة بسيطة عن الفلويدز. اوكي، عندنا اولا قانون الدنسيتي is equal to mass over volume. القانون جدا واضح واخذناه بشابتر 1 ببساطة. الكثافة تساوي الكتلة على الحجم. القانون ايضا موجود في الفورمولا شيت المرة ذي، مو زي المجرى الاول. في الفاينل القانون موجود mass over volume. اوكي، بالنسبة للبريشر اللي هو باسكال's principle، pressure is equal to force over area. اوكي، اذا كان في عندنا force قاعدة تنطبق قاعدين نطبقها على مساحة معينة، إذا قسمنا الفورس على الاريا راح نقدر نطلع البريشر. فإذا كان في عندنا هيدروليك بريس اللي هو جايب ذا الشكل، في عليه عدة أسئلة. في عندنا هنا مثلا سلندر، وعندنا هنا أيضا سلندر ذا نقدر نضغط عليه نحط عليه فورس، ومثلا عندنا هنا سيارة نبي نرفعها. فالليكويد اللي داخل يكون انكمبرسبل، يعني البريشر فيه راح يتساوى في كل الأماكن داخل الليكويد ذا. فنقول ان البريشر في ذي النقطة يساوي البريشر في ذي النقطة، ولذلك الفورس اوفر اريا هنا راح تساوي الفورس اوفر اريا. فاذا جاك سؤال من ذا النوع اللي هو الهيدروليك بريس او هيدروليك ليفت، راح نقول ان اف اوفر اي از ايكوال تو اف اوفر اي، يعني الفورس اوفر اريا في ذي النقطة راح تساوي الفورس اوفر اريا في ذي النقطة. طبعا يعني اذا كان في عندنا الهيدروليك بريس جاي بهذا الشكل، بحيث ان الاريا هنا صغيره جدا والاريا هنا كبيره جدا، نقدر نطبق فورس قليله وتجينا هنا فورس اعلى بكثير من الفورس اللي احنا طبقناها. هذه يستخدموها في الغالب في رفع السيارات، يعني اذا كان في عندنا هنا سياره ونبي نرفعها نقدر نحط هنا فورس قليله تعطينا فورس اعلى، نقدر عن طريقها نسوي اي شيء نبغاه. اوكي، هذا بالنسبه للبريشر. اوكي، عندنا ايضا بالنسبه البريشر P is equal to P naught plus rho GH. إذا كان في عندنا مثلا، تخيل عندنا هذا سطح البحر وعندنا هذا البحر، ونبي نطلع مثلا البريشر في نقطة معينة على عمق معين. إذا نبي نطلع البريشر هنا راح نقول إن البريشر في ذي النقطة يساوي P اللي هي تساوي P naught اللي هي البريشر في ذي النقطة، أوكي، plus rho GH. بالنسبة لهذا المثال، إذا كان ذا بحر مثلا وعندنا عمق H، راح نقول ان البريشر في ذي النقطة راح يساوي البريشر اللي هو اتموسفيريك بريشر. الاتموسفيريك بريشر PATM يساوي 1.01 times 10 to the power of 5. راح نقول ان الاتموسفيريك بريشر بلس رو اللي هي الدنسيتي اوف واتر G اللي هي 9.8 ضرب H اللي هو العمق. الدنسيتي اوف واتر معطاه في الفورمولا شيت اللي هي 1000. ال H هذه بوزيتيف للاسفل، اوكي، يعني ما نقول هنا اوكي اذا كانت H مثلا اذا كان العمق يساوي 7 ما راح نقول اوكي الاتش تساوي ماينس 7 لانها جايه لتحت، لا، الاتش هنا بوزيتيف للاسفل نيجاتيف للاعلى. كل ما نرتفع للاعلى يقل الضغط، كل ما ننزل للاسفل يزيد الضغط، اوكي. فالبريشر راح يزيد مع زياده الاتش، زياده العمق، وراح يقل مع نقص الاتش اللي هي نقص العمق. فالاتش بوزيتيف للاسفل نيجاتيف للاعلى. اذا كان في عندنا اكثر من سائل، تخيل في عندنا مثلا خزان، والخزان ده فيه اكثر من سائل، مثلا السائل الاول جاي كذا والسائل الثاني جاي كذا، بحيث ان السائلين ما يختلطون مع بعض. ولما نطلع مثلا البريشر في هذه النقطه، راح يقول ان البريشر في ذي النقطه راح يساوي البريشر في ذي النقطه اللي هو الاتموسفيريك بريشر، اوكي، زائد رو جي اتش. تخيل كثافه السائل ذا رو 1 وكثافه السائل ذا رو 2، راح نقول رو جي اتش زائد رو جي اتش اللي هي P is equal to P نود، النقطه ذي P نود بلس رو 1 جي اتش. تخيل الارتفاع ذا H1 والارتفاع ذا H2، راح نقول رو 1 جي اتش 1 بلس رو 2 جي اتش 2. نفس الشيء اذا كان في عندنا اكثر من سائل،
ننزل للأسفل ونضيف البريشرز. فعندنا atmospheric pressure زائد رو جي اتش البريشر الناتج عن السائل ذا، زائد رو 2 جي اتش البريشر الناتج عن السائل ذا. هذا بالنسبة للبريشر وكيف تطلع البريشر في عمق معين لأي سائل. اوكي، بالنسبة للاف بي اللي هي البوينت فورس، إذا كان في عندنا جسم، اوكي، إذا كان في عندنا جسم مثلا بلوك، والبلوك هذه مغمورة بالماء، نقدر نقول ان البلوك هذه قاعدة تأثر عليها فورس باتجاه الأعلى. الفورس اللي تأثر عليها باتجاه الأعلى هذه اسمها البوينت فورس. فبالنسبة للمثال ذا عندنا بوينت فورس للأعلى، وعندنا للأسفل الوزن اللي هو mg اللي هو الماس اوف ذا بلوك تايمز جي. فعلى سبيل المثال إذا كان الجسم ما يتسارع لا للأعلى ولا للأسفل، يعني في حالة الكوليبريم، نقدر نقول ان الاف بي راح تتساوي مع الmg. اف بي is equal to mg. البوينت فورس دي ايش تساوي؟ البوينت فورس هذه تساوي كمية السائل او وزن السائل المزاح. اوكي، يعني لما دخلنا البلوك هذه داخل الماء وصارت مغمورة في الماء، سواء ماء او اي سائل، الماء المزاح او السائل المزاح وزنه راح يساوي البوينت فورس. اوكي، يعني البوينت فورس هذه راح تساوي الماس اوف ذا فلويد تايمز جي. الماس اوف ذا ديسبليسد فلويد السائل المزاح تايمز جي يعطينا البوينت فورس is equal to mg. فالماس اوف ذا فلويد هذه دائما في الغالب ما تكون معطاه، لكن نستخدم الدنسيتي ضرب الفوليوم. معروف ان الماس تساوي الدنسيتي ضرب الفوليوم، فعندنا الدنسيتي اوف ذا فلويد تايمز الفوليوم اوف ذا فلويد اللي هو حجم السائل المزاح. طبعا حجم السائل المزاح يساوي حجم البلوك نفسه. اوكي، اللي هو قانون ارخميدس، ارخميدس برنسبل، ان الفوليوم للماء المزاح راح يساوي نفس الفوليوم للبلوك. فنقدر نقول ان الفي دي هي الفوليوم للبلوك نفسها، ونقدر نحل الاسئله على حسب المعطيات وعلى حسب المطلوب. فهذه فكره البوينت فورس، انه في عندنا اي جسم مغمور تحت سائل راح تكون في عنده فورس باتجاه الاعلى، الفورس هذه مساويه لوزن السائل المزاح. اذا كان الجسم يطفو على سطح الماء، احيانا يكون الجسم قاعد يتسارع للاعلى او قاعد يتسارع للاسفل، ممكن يطلب منك الاكسلريشن، ممكن يطلب منك اي شيء اخر. اذا كان قاعد يتسارع للاعلى والاسفل راح نستخدم اف نت از ايكوال تو ام اي. يعني اذا كان الجسم عندنا البوينت فورس للاعلى والام جي للاسفل، كنا راح نقول عندنا اف بي اوكي بوينت فورس ماينس الام جي لابد انها راح تتساوي مع ام اي. يعني نطبق اف نت از ايكوال تو ام اي على السيستم، عندنا بوزيتيف اف بي ماينس ام جي از ايكوال تو بوزيتيف ام اي، نفس اي مساله من مسائل شابتر 5. اذا كان الجسم في حاله طفو، يعني اذا كان الجسم قاعد يطفو، خلينا نقول مثلا عندنا البلوك جاي بهذا الشكل. اوكي، اذا كانت البلوك قاعده تطفو، هنا راح نقول اوكي في عندنا بوينت فورس باتجاه الاعلى، وفي عندنا وزن الجسم باتجاه الاسفل ام جي. البوينت فورس في هذه الحاله اوكي، طبعا معروف البوينت فورس تساوي ماس اوف ذا displaced fluid تايمز جي، وزن الماء المزاح. فالماس اوف ذا فلويد هنا راح نقول انها راح تساوي الدنسيتي اوف ذا فلويد تايمز الفوليوم اوف ذا displaced fluid تايمز جي. في هذه الحالة اوكي الفوليوم للماء المزاح او الفوليوم للفلويد المزاح اوكي displaced fluid ما راح تساوي الفوليوم للجسم كامل، وانما راح تساوي الفوليوم للقسم ذا فقط القسم المغمور من الجسم. اوكي، القسم المغمور من الجسم حجمه راح يساوي حجم السائل المزاح. اوكي، ففي بعض الاسئله تكون بهذا الشكل. اوكي، هذه بالنسبه اللي هي البوينت فورس. عندنا ايضا مفهوم اللي هو الابيرنت ويت. اذا كان في عندنا جسم خارج الماء مثلا وزنه خلينا نقول مثلا 30 نيوتن، تحت الماء الوزن راح يقل، شيء طبيعي ان الوزن تحت الماء راح يقل. ليه؟ لان الجسم راح تاثر عليه البوينت فورس، فيصير في عندنا للاسفل 30 نيوتن اللي هو الوزن الفعلي، وعندنا للاعلى البوينت فورس. فاذا جينا مثلا نقيس وزن الجسم ده تحت المويه راح نشوف ان وزنه اخف. اوكي، يعني اذا قلت لك مثلا عندنا جسم اوكي او كره حديديه مثلا وزنها 20 كيلوغرام، وقلت لك ايش افضل، انك يعني ايش اسهل لك، انك تشيلها خارج الماء يعني، او انك مثلا تخش المسبح وتكون ذي في القاع وترفعها. طبعا لما تصير في المسبح راح تصير
الفورس اخف او الفورس اقل. ليه؟ لان البوينت فورس راح تساعدك في رفع الجسم. فعندنا مفهوم اللي هو الابيرنت ويت. اوكي، يعني اذا كان في عندنا الجسم تحت الماء له وزن مختلف عن وزنه خارج الماء. الابيرنت ويت يساوي الويت الاكتشوال ويت الوزن الفعلي ماينس البوينت فورس. يعني اذا كان مثلا الجسم وزنه خارج الماء 30 نيوتن ودخلناه تحت الماء والبوينت فورس طلعت 10 نيوتن، راح نقول ان وزنه تحت الماء راح يساوي 20 نيوتن. الابيرنت ويت الوزن الظاهر راح يصير 20 نيوتن فقط، 30 ناقص 10. فهذه بالنسبه للابيرنت ويت. نقدر ايضا نستنتج من القانون ده ان البوينت فورس تساوي اللي هو الاكتشوال ويت ماينس الابيرنت ويت. فبعض الاسئله يعطيك الاكتشوال ويت ويعطيك الابيرنت ويت، يعني يعطيك الوزن خارج الماء والوزن داخل الماء، ويطلب منك مثلا انك تطلع البوينت فورس. اوكي، هذه بالنسبه للبوينت فورس. عندنا ايضا اللي هي ال continuity equation اللي هي AV is equal to AV. اذا كان في عندنا مثلا بايب، اوكي، والبايب هذه يمشي فيها مويه، ومثلا الاريا نقصت، الكروس سكشنال اريا نقصت، فمثلا هذه اريا 2 والماء يعبر بسرعه V2، وهذه اريا 1 والماء يعبر بسرعه V1. راح نقول ان اريا 1 ضرب V1 تساوي الاريا 2 ضرب V2. اريا 1 times V1 is equal to اريا 2 times V2. فلو تلاحظ كل ما تزيد الاريا الفيلوسيتي تنقص، وكل ما تقل الاريا الفيلوسيتي تزيد. يعني في هذا المكان الفيلوسيتي راح تكون بطيئة، لكن في هذا المكان الفيلوسيتي راح تكون أسرع. طبعا A1 V1 is equal to A2 V2. هذه اسمها الفوليوم فلو ريت. الفوليوم فلو ريت اللي هي كم في عندنا حجم من الماء قاعد يمشي في وقت معين. يعني مثلا متر كيوبت بير سكند، يعني هذه الوحدة الاس اي يونت للفوليوم فلو ريت، متر كيوبت بير سكند. يعني مثلا يمر 1 متر مكعب في الثانية أو 2 متر مكعب في الثانية من الماء. فهذه الريت الفوليوم فلو ريت. عندنا أيضا الماس فلو ريت. الماس فلو ريت ببساطة تساوي الدنسيتي ضرب الفوليوم فلو ريت، اللي تساوي الدنسيتي ضرب اريا ضرب الفيلوسيتي. فأحيانا يطلب الماس فلو ريت، أحيانا يطلب الفيلوسيتي، يطلب الفوليوم فلو ريت، أحيانا يعطيك دي ويطلب دي. فعلى حسب المعطيات هذه القوانين واضحة وبسيطة. في عندنا أخيرا اللي هي برنوليز إيكويشن. برنوليز إيكويشن ببساطة تقول لك إنه إذا كان في عندنا أي سيستم، طبعا برنوليز إيكويشن هذه لها تطبيقات كثيرة، بس إذا كان مثلا عندنا على سبيل المثال خلينا نقول هذا الشكل. أوكي، عندنا الماسورة مرتفعة، الاريا راح تزيد، اوكي، والارتفاع ايضا راح يزيد. فنقدر نقول اوكي ان عندنا هذه 0.1 وعندنا هذه مثلا 0.2. فنقدر نقول ان P1 بلس رو جي H1 بلس هاف رو V1 سكويرد اللي هي هنا راح تتساوي مع اللي هنا، راح تساوي بريشر at 2 بلس رو جي H at 2 بلس هاف رو V2 سكويرد. البريشر اللي هو البريشر في النقطة هذه، اوكي، بريشر 1 والنقطة بريشر 2. الرو جي اتش اللي هي الدنسيتي للسائل اللي قاعد يمشي، الجي معروفة، الاتش اللي هو الارتفاع. فنقدر نقول انه مثلا عندنا هذا هو الريفرنس اتش، مثلا نعتبر ان اتش فيه تساوي 0، وعندنا هنا ارتفاع اخر، اوكي. فعندنا رو جي اتش 1 رو جي اتش 2، وعندنا ايضا هاف رو في سكويرد. في المقصود فيها الفيلوسيتي اللي هي سرعة عبور الماء. فالقانون ذا له تطبيقات كثيرة. ببساطة تقدر تستنتج من القانون ذا ان كل ما قلت الاريا كل ما زاد يعني اذا كان في عندنا مثلا نفس المثال حق اول او العكس، عندنا هنا فيلوسيتي عالية، عندنا هنا فيلوسيتي قليلة. من القانون ذا تقدر تستنتج، بما انه مثلا هذه نقطة 1 وهذه نقطة 2، تقدر تستنتج اوكي ان اولا بالنسبة للمثال ذا الاتش تساوي 0 والاتش تساوي 0 لانهم جايين على نفس الارتفاع، اوكي، او تطرح رو جي اتش فيتكنسلون مع بعض. فتقدر تستنتج ان البريشر في النقطة دي مع الفيلوسيتي والبريشر مع الفيلوسيتي في بينهم علاقة. البريشر زائد الفيلوسيتي، اوكي،
والبريشر مع الفيلوسيتي لابد انهم يعني يتساوون مع بعض. يعني اذا زادت الفيلوسيتي هنا اذا لابد ان البريشر يقل. اذا زادت الفيلوسيتي لابد ان البريشر يقل. وهنا اذا زادت الفيلوسيتي قلت، اوكي، فبما ان الفيلوسيتي قلت لابد ان البريشر يزيد. اوكي، كذا راح تصير المعادله يعني متساويه. فالعلاقه هي ان اذا زادت السرعه البريشر يقل، اذا قلت السرعه البريشر يزيد. في ايضا نفس المفهوم ذا اللي هو اجنحه الطياره. يعني اذا كان في عندنا جناح الطياره، تخيل هذا الكروس سكشن، اوكي، هذا اسفل الجناح وهذا هذا اعلى الجناح وهذا اسفل الجناح. الفيلوسيتي للهواء، الهواء يمر هنا بسرعه اعلى من هنا، يعني هنا الفيلوسيتي عالي وهنا الفيلوسيتي قليله. اوكي، بما ان الفيلوسيتي فوق اعلى من الفيلوسيتي تحت، يعني هم يصمموا الجناح بحيث ان الفيلوسيتي فوق تصير اعلى من الفيلوسيتي تحت. اذا كانت الفيلوسيتي فوق اعلى من الفيلوسيتي تحت، اذا لابد ان البريشر اللي تحت يكون اعلى من البريشر اللي فوق. فلما يصير البريشر اللي تحت اعلى من البريشر اللي فوق، يصير في عندنا قوه دفع للاعلى اللي هي الليفت فورس. في تطبيقات كثيره مثل ما قلت لك على اللي هو برنوليز ايكويشن، غطينا منها عدد كافي ان شاء الله. بس هذه هي المفاهيم اتوقع، واللي ما بين معك الحين ان شاء الله بيبين معك مع حل الاسئله. نبدأ بسم الله بالسؤال الأول من شابتر 14. السؤال يقول how deep into a lake would you have to dive so that the increase in pressure you experience is 1 atmosphere. يعني يقول ما مدى العمق اللي لازم نغوصه بحيث أن التغير في البريشر راح يساوي 1 اتموسفير، اللي هي 1 times 10 to the power of 5. فهنا راح نستخدم القانون اللي هو P is equal to P naught plus rho G H. فبكل بساطة المطلوب هو ال H العمق. فراح نخلي H في طرف الحالة، راح نودي P نود للطرف الأيسر P minus P نود ونقسم الطرفين على الدنسيتي والجي وراح يطلع لنا العمق ال H. ف P minus P نود هو التغير في البريشر، the increase in pressure you experience، وأعطانا إياه 1 times 10 to the power of 5. فال H راح تساوي 1 times 10 to the power of 5 divided by density of water، أيضا أعطانا إياها 1000، وأيضا موجودة في الفورمولا شيت ضرب 9.8 اللي هي راح تساوي 10 to the power of 5 divided by 1000 times 9.8. فالعمق راح يساوي 10.2 مترز. 10.2 مترز الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الثاني يقول the open vertical tube in figure 1 contains two liquids of densities ρ1 1000 ρ2 800 which do not mix. Find the gauge pressure due to the liquids only at the bottom of the tube. يبغى نطلع البريشر في اسفل التيوب. فاوكي راح اعتبر ان البريشر في هذه النقطة يساوي P2 والبريشر في هذه النقطة يساوي P1. طبعا هنا راح نستخدم القانون اللي هو P is equal to P node plus rho GH. فإذا جينا نبغى نطلع البريشر at point 1 P1 راح يقول P1 is equal to P node اللي هي الاتموسفير plus rho 2 GH. ال H small اللي هي 40 سنتيمتر راح اسميها H small. إذا جيت بطلع البريشر at point 2 راح يقول اوكي بريشر at 2 راح يساوي البريشر at 1 اللي هو فوق زائد rho 1 ضرب جي ضرب كابيتال اتش. راح يسمي الارتفاع 60 سنتيمتر كابيتال اتش، وعندنا السائل اللي تحت رو 1. اوكي، فاذا جيت بطلع البريشر ات بوينت 2 راح اعوض بي 1 هنا، اوكي، فراح يطلع لي ان بي 2 is equal to بي نود اللي هي اتموسفيريك بريشر بلس رو 1 جي كابيتال اتش بلس رو 2 جي سمول اتش. اوكي، فببساطة إذا كنت بطلع البريشر في نقطة معينة راح أقول عندي البريشر اللي فوق زائد الرو جي اتش زائد الرو جي اتش، وإذا كان في عندنا سائل ثالث أيضا راح نضيف الرو جي اتش. فتطلع البريشر في نقطة معينة عن طريق إنك تشوف إيش اللي فوق النقطة هذه. ففي النقطة هذه عندنا رو نود بي نود اللي هو الاتموسفيريك بريشر زائد البريشر اللي هو جاي من السائل ذا رو 2 جي اتش زائد البريشر اللي جاي من السائل ذا اللي هو رو 1 جي كابيتال اتش. طبعا هنا قاعد يسأل عن الجيج بريشر. الجيج بريشر اللي هو عندك الابسولوت بريشر ماينس
الاتموسفيريك بريشر. يعني بعد ما نطلع البريشر كامل راح نطرح منه الاتموسفيريك بريشر، فراح تروح الاتموسفيريك بريشر مع الاتموسفيريك بريشر، راح يبقى لنا رو جي اتش، واللي هي طبعا هو شرحها بعباره ثانيه بريشر ديو تو ذا ليكويدز اونلي، يعني يبغى نطلع الضغط الناتج عن السائل وعن السائل فقط من غير الضغط اللي هو الاتموسفير، اللي هي رو جي اتش بلس رو جي اتش. فراح يطلع لنا البريشر او الجيج بريشر رو 1 جي كابيتال اتش بلس رو 2 جي سمول اتش، اللي هي راح تساوي رو 1 اعطانا اياها 1000 ضرب 9.8 ضرب كابيتال اتش اللي هي تساوي 0.6 مترز، زائد رو 2 اعطانا اياها 800 ضرب 9.8 ضرب الاتش سمول اللي هي 0.4 مترز. فراح يطلع لنا الجيج بريشر 1000 ضرب 9.8 ضرب 0.6 زائد 800 ضرب 9.8 ضرب 0.4، راح يطلع لنا 9016 باسكال. وهنا كتبت 9000، الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الثالث يقول the density of oil is 0.8 gram per centimeter cubed. What is the height h of the column of oil shown in figure 2. في عندنا هنا مويه، هذا التيوب، ارتفاع المويه هنا وارتفاع الاويل هنا، فيبغى نطلع الاتش اللي هو ارتفاع عمود الاويل، ارتفاع عمود الاويل. فبالنسبه للسؤال ده احنا نعرف ان البريشر في هذه النقطه اوكي والبريشر في هذه النقطه متساويين، لانه دائما اذا في عندنا نفس السائل على نفس العمق ما تفرق الهوريزونتال ديستنس، اهم شيء العمق فقط الارتفاع. فالبريشر في هذه النقطه والبريشر في هذه النقطه متساويين مع بعض. اوكي فراح نطلع البريشر في هذه النقطه اللي هو راح يساوي اتموسفير زائد رو جي اتش للوتر، وراح نساويه بالبريشر في هذه النقطه اللي هو اتموسفير بريشر زائد الرو جي اتش للاويل. فالبريشر هنا راح نسميه الانترفيس بريشر بي انت. اوكي بي انترفيس عن طريق العمود الايمن. اوكي راح يطلع لنا الاتموسفيريك بريشر زائد الدنسيتي للواتر ضرب الجي ضرب الارتفاع ده. بالنسبه للارتفاع ده كيف ممكن نطلع الارتفاع ده نسبه الى اتش؟ راح نقول ان عندنا الارتفاع من هنا الى هنا كامل يساوي اتش، والارتفاع من هنا الى هنا يساوي 2 سنتيمتر، ولذلك الارتفاع ده راح يساوي اتش ماينس 2 سنتيمتر. ارتفاع المويه من هنا الى هنا راح يساوي اتش ماينس 2 سنتيمتر، فراح نقول اتش ماينس 0.02 مترز. اوكي ايضا عندنا مثل ما قلنا البي انترفيس اللي هو هنا راح يساوي البريشر اوف ذا اتموسفير زائد رو اويل ضرب الجي ضرب الارتفاع اللي هو اتش. فالبي انترفيس لابد انه يتساوي مع البي انترفيس، فراح تطلع لنا المعادله اللي هي بي نود بلس رو واتر جي اتش ماينس 0.02 is equal to P node plus raw oil G H. فراح نطرح P node من الطرفين، راح تروح ال P node مع ال P node، راح نقسم الطرفين على G، راح تروح ال G مع ال G. المطلوب هو ال H، فراح نفك ال H هنا، راح نوزع ال raw water على القوس، فراح يطلع لنا raw water H minus 0.02 raw water اللي هي راح تساوي raw oil H. المطلوب هو الاتش، فراح اودي ذا للطرف اليمين، راح اودي ذا للطرف الايسر، فراح يطلع لنا رو واتر اتش ماينس رو اويل اتش is equal to positive 0.02 رو واتر. راح اخذ الاتش عامل مشترك، راح اقسم الطرفين على رو واتر ماينس رو اويل، كذا راح اقدر اطلع الاتش. اذا الاتش راح تساوي 0.02 ضرب 0.02 ضرب رو واتر اللي هي 1000 موجوده في فورمولا شيت 1000 على رو واتر اللي هي 1000 ناقص رو اويل. رو اويل اعطاني اياها بالجرام بير سنتيمتر كيوبد، فعشان نحول من جرام بير سنتيمتر كيوبد الى كيلو جرام بير متر كيوبد راح نقسم على 1000 وراح نضرب في مليون، فنقدر نقول راح نضرب في 1000. اذا ضربنا ذي في 1000 راح يطلع لنا 800. اوكي فالهايت اتش راح يساوي 0.02 ضرب 1000 على 1000 ناقص 800.
اللي راح تطلع 0.1 مترز. 0.1 متر سو يبغاها بالمتر بالسنتيمتر، راح تطلع 10 سنتيمترز. هذا هو ارتفاع عمود الاويل 10 سنتيمترز. الجواب صحيح. السؤال الرابع يقول a uniform tube is partially filled with water. Oil of density 0.75 gram per centimeter cubed is poured into the left arm until the water level in the right arm rises 3 centimeters. See figure 3. What is the length L of the oil column? يبغى نطلع نفس السؤال اللي قبله، يبغى نطلع ارتفاع الاويل. فنفس ما قلنا في السؤال اللي قبله، المفروض ان هذه النقطة وهذه النقطة يكون عندهم نفس البريشر، فراح نساوي البريشر في هذه النقطة مع البريشر في هذه النقطة. طبعا الارتفاع هنا يساوي 3 سنتيمتر زائد 3 سنتيمتر، فعندنا هنا 6 سنتيمتر. اوكي، فناخذ اولا النقطة اللي على اليمين. البريشر هنا راح يساوي الاتموسفيريك بريشر زائد الرو جي اتش للواتر. فعندنا الاتموسفيريك بريشر، خلينا نكتبها شوي فوق. الاتموسفيريك بريشر زائد رو واتر ضرب الجي ضرب ارتفاع الواتر اللي هو 3 سنتيمتر زائد 3 سنتيمتر اللي هي راح تطلع 6 سنتيمتر 0.06 مترز is equal to البريشر في هذه النقطة اللي هو راح يساوي أيضا الاتموسفيريك بريشر زائد الرو جي اتش للأويل. الاتموسفيريك بريشر زائد رو أويل جي ال، هنا مسميها ال فراح نسميها ال. اوكي، راح نطرح من الطرفين الاتموسفيريك بريشر، راح يروح الاتموسفيريك بريشر مع الاتموسفيريك بريشر، راح نقسم الطرفين على جي، راح تروح الجي مع الجي، راح نقسم الطرفين على رو اويل density of oil. اذا ال راح يساوي الرو للواتر اللي هو 1000 موجود في الفورمولا شيت 1000 ضرب 0.06 على الدنسيتي للاويل. الدنسيتي للاويل اعطاني اياها بالجرام بير سنتيمتر كيوبد، عشان نحول من جرام بير سنتيمتر كيوبد الى كيلو جرام بير متر كيوبد راح نضرب في 1000، فراح يطلع لنا 750 اللي راح تساوي 0.08 مترز. 0.08 مترز هو يبغاها بالسنتيمتر، فراح تطلع 8 سنتيمتر. سدنا ارتفاع عمود الزيت راح يساوي 8 سنتيمتر، والجواب صحيح. السؤال الخامس يقول an aluminium ball of volume 4 cm cubed is dropped in water. Assume the density of water to be 1 gram per centimeter cubed and the density of aluminium to be 2.7 gram per centimeter cubed. Find the acceleration with which the ball sinks in the water. نبغى نطلع الاكسلريشن اللي راح تتسارع فيه كرة الألمنيوم داخل الماء. ف راح نرسم الفري بادي دايجرام للألمنيوم بول. بتأثر عليها فورسين، الفورس الأول باتجاه الأعلى اللي هي البوينت فورس اف بوينت. الفورس هذه مقدارها يساوي وزن الماء المزاح. اوكي، وفي عندنا فورس باتجاه الاسفل اللي هي وزن الكرة نفسها، ماس ضرب جي. فهنا قلنا ان الاكسلريشن راح يكون باتجاه الاسفل، هذا هو الاكسلريشن. نبغى نطلع مقدار الاكسلريشن، فراح نستخدم اف نت از ايكوال تو ام اي. اوكي، اف نت از ايكوال تو ام اي. فعندنا فورس باتجاه الاعلى بوزيتيف اف بي، فورس باتجاه الاسفل ماينس ام جي از ايكوال تو ماينس ام اي. اوكي، بالنسبه للبوينت فورس، البوينت فورس قلنا انها تساوي مقدار وزن الماء المزاح. وزن الماء المزاح طبعا راح يساوي الماس للماء المزاح ضرب الجي. اوكي، اف بي المفروض انها تساوي ماس اوف ذا فلويد ضرب الجي، معليش الوزن الفورس تساوي ام جي. الفلويد طبعا مويه، فراح نخليها ام واتر. نقدر الحين نستبدل الام دبليو هذه برو في. احنا معروف عندنا ان الدنسيتي تساوي الماس اوفر ذا فوليوم، فاذا ضربنا الطرفين بالفوليوم نقدر نقول ان الماس تساوي الدنسيتي ضرب الفوليوم. ف راح ناخذ الام دبليو دي ونحط بدالها الدنسيتي للواتر ضرب الفوليوم للواتر. طبعا حجم الماء المزاح راح يساوي حجم الكرة، فراح نسميها في. اوكي، فالبوينت فورس هذه تساوي density of water volume of the ball times g. ايضا بالنسبة للماس للكرة نفسها، الماس للكرة نفسها ما اعطانا اياه، لكن اعطانا الدنسيتي للألمنيوم.
فبما ان عندنا الدنسيتي للالمنيوم نقدر نحول الماس الى رو في. فناخذ الماس هذه ونحط بدالها رو اوف الومنيوم، كثافه الالومنيوم، ضرب ايضا حجم الكره في. ايضا بالنسبه للماس هذه اللي هي ايضا كتله كره الالومنيوم، راح نحولها الى density of aluminium ضرب الفوليوم في. كذا صارت عندنا المعادله هذه. المجهول الوحيد فيها هو الاكسلريشن. نبغى نطلع الاكسلريشن، اولا راح اقسم المعادله كلها على في، فراح يروح الفوليوم، فما نحتاج نستخدم الفوليوم اللي هو 4. المطلوب هو الاكسلريشن، فراح اقسم الطرفين على ماينس رو اي density of aluminium. فراح يطلع لنا الاكسلريشن يساوي الدنسيتي اوف ووتر اللي هي تساوي 1000، اعطانا اياها 1 جرام بير سنتيمتر كيوبد، راح نضربها ب 1000 عشان نحولها لكيلو جرام بير متر كيوبد، ماينس الدنسيتي اوف ضرب جي. اوكي عندنا هنا جي تايمز 9.8 ماينس الدنسيتي اوف الومنيوم 2.7 جرام بير سنتيمتر كيوبد، يعني راح تساوي 2700 كيلو جرام بير متر كيوبد، ضرب 9.8 اللي هي الجي على ماينس الدنسيتي اوف الومنيوم 2700 كيلو جرام بير متر كيوبد. إذا راح يطلع لنا الاكسلريشن باتجاه الأسفل. الماجنتيود راح يساوي 1000 ضرب 9.8 minus 2700 times 9.8 divided by minus 2700 اللي هي راح تطلع 6.17 meters per second square. السؤال السادس يقول figure 5 shows a U-tube with cross-sectional area A and partially filled with oil of density rho. A solid cylinder which fits the tube tightly but can slide without friction is placed in the right arm. The system is in equilibrium. What is the weight of the cylinder? نبغى نطلع وزن السلندر. السؤال ذا نقدر نحله بأكثر من طريقة. راح نحله بطريقتين. نقدر نقول إن الوزن السلندر لابد إنه يتساوى مع وزن عمود الزيت اللي هو ذا. اوكي، يعني وزن عمود الزيت ذا لابد انه يتساوى مع وزن السلندر لانهم جايين على نفس الارتفاع. فاجي اقول اوكي عشان اطلع وزن السلندر راح اطلع وزن اللي هو العمود من الاويل. فوزن العمود من الاويل طبعا راح يساوي الماس اوف ذا اويل اللي هي حقت العمود ذا ضرب جي. اوكي، هذا هو الوزن الفورس. الماس اوف ذا اويل اقدر احولها الى الدنسيتي اوف ذا اويل multiplied by the volume of the oil times G اللي هي عن طريق قانون رو is equal to mass over volume. فنضرب الطرفين في يطلع لنا ان الماس تساوي رو في. الفوليوم للاويل، الفوليوم لعمود الاويل ذا حجم السلندر معروف انه يساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. مساحة القاعدة اللي هي cross sectional area اعطانا اياها قلنا انها تساوي cross sectional area تساوي A. فعندنا الفوليوم ذا راح نحوله الى A ضرب length اعطانا اياه ايضا L. اوكي، فصار عندنا density of the oil اعطانا اياها قلنا انها رو ضرب ال A ضرب ال L ضرب G. هذا هو وزن العمود للاويل وهو ايضا راح يساوي وزن السلندر AL رو G. الجواب مضبوط. الطريقة الثانية نقدر نقول ان عندي انا البريشر في البوينت دي لابد انه يتساوي مع البريشر في البوينت دي. فراح احاول اطلع البريشر في البوينت هذه. البريشر ديو تو ذا سلندر اونلي. احنا ما نبي نطلع وزن السلندر ووزن الهواء اللي فوقه، احنا نبي نطلع وزن السلندر لحاله، فراح نطلع الجيج بريشر او البريشر اللي جاي من السلندر لحاله فقط. فمثل ما كنا نسوي بلا سلندر راح نقول ان عندنا البريشر هنا راح يساوي البريشر هنا. فعندنا اللي هي بالنسبه لذا راح نقول اتموسفيريك بريشر، راح نقول بالنسبه للبريشر هنا راح يساوي الاتموسفيريك بريشر بي نود زائد density of oil G الارتفاع اللي هو L راح يتساوي مع بريشر هنا اللي هو راح يساوي البريشر اوف ذا اتموسفير زائد اللي هو البريشر اللي جاي من الاويل نفسه. اوكي، البريشر اللي جاي من الاويل راح اسميه مثلا P1. اوكي، فراح اطلع P1 راح اطرح من الطرفين اللي هي الاتموسفيريك بريشر، راح يبقى لي انه البريشر في هذه النقطه due to the cylinder راح يساوي الدنسيتي اوف اويل ضرب الجي ضرب ال. معروف عندنا البريشر قانون البريشر يساوي الفورس على الاريا. اوكي، البريشر يساوي الفورس على الاريا. فاقدر اقول انه اوكي
البريشر ده راح يساوي الفورس راح تساوي وزن السلندر على الكروس سكشنال اريا، واضرب الطرفين بالاريا، وكذا راح يطلع لي ان الفورس اللي هي راح تساوي وزن السلندر راح تساوي A ضرب الدنسيتي اوف اويل اللي هي رو ضرب الجي ضرب ال نفس الجواب ال رو جي. مضبوط. فتقدر تحلها باكثر من طريقه، في الاخير راح توصل لنفس الجواب. شوف اللي بعده. السؤال السابع يقول A pipe 16 centimeters in diameter is used to fill a tank of volume 5000 liters in 5 minutes. What is the speed at which the water leaves the pipe? يقول في عندنا هوز أو بايب ذا عبى تانك حجم التانك ذا 5000 لتر، عباه في 5 دقائق، فنقدر نطلع الفوليوم فلو ريت. الفوليوم فلو ريت اللي هي RV ريت اوف فوليوم راح تساوي عندنا 5000 لتر في 5 دقائق اللي راح تساوي 1000 لتر في الدقيقة الواحدة 1000 liters per minute. هذه هي الفوليوم فلو ريت. وفي عندنا قانون يقول ان الفوليوم فلو ريت RV يساوي الاريا ضرب الفيلوسيتي، الكروس سكشنال اريا للبايب ضرب الفيلوسيتي اللي قاعد يمر فيها المويه من البايب. هو اللي يبغاه الفيلوسيتي هذه هي الفيلوسيتي المطلوبه. فراح نقسم الطرفين على الاريا، راح يطلع لنا ان الفيلوسيتي راح تساوي الفوليوم فلو ريت على الاريا. فعندنا الفوليوم فلو ريت 5000 لتر او 1000 لتر في الدقيقه، وعندنا الاريا اللي هي راح تساوي باي ار سكويرد. اعطانا الدايمتر 16 سنتيمتر، الراديوس راح يساوي يعني بالنسبه للاريا 16 سنتيمتر الدايمتر، وذلك الراديوس راح يساوي 8 سنتيمتر. 8 سنتيمتر اللي هي راح تساوي 0.08 مترز، فعندنا ار سكويرد ضرب باي هي الاريا بالمتر متر سكويرد. اوكي. بالنسبه ل 5000 لتر في الدقيقه او 1000 لتر في الدقيقه، معلش 1000 لتر في الدقيقه، لازم نحول اللتر ذا الى متر كيوبد. ما ادري اذا الوحده راح تكون موجوده في السؤال او موجوده في الفورمولا شيت، لكن حاول تحفظها انه 1 متر كيوبد يساوي 1000 لتر. عشان اسهل عليك الحفظ، تخيل انه في عندنا بوكس، اوكي، صندوق. تخيل الصندوق ده طول الضلع فيه يعني مكعب، صندوق مكعب طول الضلع فيه 1 متر، ف 1 متر في 1 متر في 1 متر يعني الصندوق كبير شوي. نقدر نحط فيه 1000 لتر. اللتر الواحد اللي هو الحليب او الحجم ذا لتر. اوكي. فنقدر نحط 1000 علبة من دي داخل صندوق مكعب طول الضلع فيه يساوي 1 متر. اوكي. فهذه ما ادري اذا راح تكون موجودة، اذا ما هي موجودة احفظها. فعندنا ال1000 لتر راح تساوي 1 متر كيوب، فنقدر ناخذ ال1000 هذه ونحط بدالها 1 متر كيوب. كذا الفوليوم فلو ريت صارت 1 متر كيوب بير مينت. فعندنا الحين فوق 1 متر كيوب بير مينت، وعندنا تحت 0.08 سكويرد باي متر سكويرد، فراح تروح المتر سكويرد مع الباور 3. اوكي. راح يصير عندنا فوق 1 متر بير مينت على اللي هي دي، ولذلك الفيلوسيتي في الوحده اللي هو يبغاها بوحده المتر بير مينت، عشان كذا ما حولت المينت الى سكند. تقدر تحولها الى سكند يطلع لك الجواب، بعدين تحول الجواب الى متر بير مينت، ما راح تفرق. فراح يطلع لي 1 اوفر 0.08 all squared ضرب الباي متر بير مينت، اللي هي راح تساوي نعوض في الحاسبة، عندنا 1 اوفر 0.08 سكويرد ضرب الباي اللي راح تطلع 49.7 مترز بير مينت. إذا سرعة جريان الماء في البايب راح تساوي 49.7، هو قربها إلى 50 متر في الدقيقة. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال الثامن يقول A piston of radius R1 equals 5 centimeters is used in a hydraulic press to exert a force F1 on the enclosed liquid to raise a car of weight F2 equals 13,500 newtons. If the radius of the larger piston is R2 equals 15 centimeters, find F1. معروف هنا في الهيدروليك بريس انه دائما F1 over area 1 راح تساوي ال F2 over area 2. اللي هي البريشر راح يساوي البريشر. فالفورس الاولى هي المطلوبه في السؤال،
فراح نضرب الطرفين ب area 1. راح يطلع لنا F1 is equal to F2 area 1 على area 2. فبكل بساطة راح نعوض F1 راح تساوي force 2 أعطانا إياها 13,500 نيوتن مضروبة في الاريا 1. الاريا 1 اللي هي راح تساوي باي ار سكويرد. فعندنا باي ضرب الراديوس اللي هو 0.05 سكويرد على الاريا 2 اللي هي راح تساوي باي ايضا ار سكويرد. فالراديوس هنا يساوي 15 سنتيمتر اللي هي 0.15 سكويرد. فالفورس F1 راح تساوي 13,500 times pi times 0.05 squared divided by pi times 0.15 squared اللي راح تطلع 1500 نيوتن. Force F1 is equal to 1500 نيوتنز. هو حولها إلى 1.5 times 10 to the power of 3 نيوتن. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال التاسع يقول a block of wood floats in water with 2/3 of its volume submerged. Find the density of the wood. يقول في عندنا block of wood ثلثين الود مغمور في المياه والفلوت ولا الود فلوتس يعني قاعد يطفو ما في أي تسارع للأسفل ولا أي تسارع للأعلى. فإذا جينا ناخذ الفورسز اللي قاعدة تصير على الود عندنا فورس باتجاه الأعلى اللي هي البوينت فورس وعندنا فورس باتجاه الأسفل اللي هي وزن الخشب نفسه أو قطعة الخشب نفسها اللي هي mg. فإذا جينا الحين نطبق F net is equal to ma ما في عندنا أي تسارع ولذلك الفورس دي لابد أنها تتساوي مع الفورس دي. البوينت فورس راح تتساوي مع الماس اوف ذا wood ضرب الجي. البوينت فورس مقدارها يساوي البوينت فورس مقدارها يساوي وزن الماء المزاح اللي هو القانون ذا. البوينت فورس مقدارها يساوي الماس اوف ذا فلويد displaced ضرب الجي. فنقدر ناخذ البوينت فورس دي ونحولها الى الماس اوف ذا ووتر displaced ضرب جي is equal to mass of the wood ضرب جي. فراح نقسم الطرفين على جي راح تروح الجي مع الجي. اوكي هنا راح نستخدم القانون اللي هو mass is equal to the density times the volume. الماس للماء المزاح تساوي density of water ضرب الفوليوم للماء المزاح. الحين الماء المزاح ذا حجمه راح يساوي نفس حجم اللي هو القسم المغمور في المياه اللي هو ثلثين الفوليوم اوف ذا بلوك. فالفي دي او الفوليوم ذا راح اخليه 2/3 the volume of the wood اوكي او البلوك نسميها wood. اوكي والماس للود نفس الشيء راح احوله الى density ضرب الفوليوم. فعندنا density of wood ضرب الفوليوم of the wood اللي هو الحجم كامل. فعندنا هنا الحجم كامل وعندنا هنا ثلثين الحجم. صارت عندي المعادلة ذي اقدر الحين اقسم الطرفين على الفوليوم اوف ذا وود. فراح يروح الفوليوم اوف ذا وود مع الفوليوم اوف ذا وود. راح يطلع لي ان الدنسيتي اوف وود تساوي 2/3 الدنسيتي اوف ووتر. الدنسيتي اوف وود تساوي ثلثين الدنسيتي اوف ووتر. الدنسيتي اوف ووتر موجودة في الفورمولا شيت اللي هي 1000. فعندنا 2/3 ضرب 1000 اللي هي راح تصير 667 كيلوغرام بير متر كيوبد. كيلوغرام بير متر كيوبد. هذه كثافة الخشب 667 كيلوغرام بير متر كيوبد. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. السؤال العاشر يقول water is pumped out of a swimming pool at a speed of 5 meters per second through a uniform hose of radius 1 centimeter. Find the mass of water pumped out of the pool in 1 minute. يقول في عندنا بول أو مسبح وقاعدين نسحب منه الموية بهوز. الهوز ده الراديوس له يساوي 1 سنتيمتر والسرعة اللي قاعد سرعة جريان الماء داخل الهوز ده 5 meters per second. يبغى نطلع وزن أو كتلة الماس كامل اللي نقص من البول خلال دقيقة واحدة. هنا راح نحاول نطلع أول شيء اللي هي الفوليوم فلو ريت. اوكي الفوليوم فلو ريت اللي هي RV. الفوليوم فلو ريت
RV rate of volume تساوي الاريا ضرب الفيلوسيتي. الاريا موجودة اللي هي 1 سنتيمتر، راح نحولها إلى باي ار كيوبد. راح نطلع الاريا عن طريق ناخذ باي ضرب الراديوس مو كيوبد عفوا سكويرد. الراديوس يساوي 1 سنتيمتر، راح نحولها لمتر فراح يطلع 0.01. اوكي، باي ار سكويرد هي الاريا. بالنسبه للفيلوسيتي اعطانا اياها 5 متر بير سكند، فعندنا هنا ضرب 5. فالفوليوم فلو ريت تساوي باي ضرب 0.01 سكويرد ضرب 5. راح يطلع لنا 1.57 times 10 to the power of minus 3 كيلوغرام، لا عفوا مو كيلوغرام، متر كيوبد per second. ففي كل ثانية راح يطلع لنا هذا الكم أو هذا الحجم من الماء. فيقول in 1 minute كم راح يطلع؟ فعندنا في الدقيقة الواحدة راح نضرب 60 seconds، وراح يطلع لنا حجم الماء اللي طلع من البول خلال دقيقة واحدة. فعندنا 60 ضرب الأنسر ضرب 60 راح يطلع لنا 0.0942 متر كيوبد. إذا كمية أو حجم الماء اللي أخرجناه من البول يساوي 0.0942 متر كيوبد. نبغى نطلع الماس لهذا الحجم، فراح نقول إن الماس تساوي اللي هي الدنسيتي ضرب الفوليوم. أوكي، فعشان نطلع الماس راح نضرب الفوليوم ذا 0.0942 في الدنسيتي اوف ووتر اللي هي 1000، فراح يطلع لنا الماس تساوي، نودي الفصل اليمين 3 خانات، فراح يطلع لنا 94.2 كيلوغرام. إذا كتلة الماء اللي أخرجناها من البول خلال دقيقة يساوي 94 كيلوغرامز. 94 كيلوغرامز الجواب صحيح. تقدر أيضا تستخدم مباشرة، تستخدم القانون اللي هو ان الماس فلو ريت يساوي الدنسيتي ضرب الاريا ضرب الفيلوسيتي. فبدل ما تضرب الماس بدل ما تضرب في الاخير برو اللي هي 1000 تضربها في البدايه. الماس فلو ريت يساوي رو اي في، الفوليوم فلو ريت يساوي اي في. اوكي، الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 11 يقول the dimensions of a boat density of the boat 150 kg meter cubed are 3 meters and 1 meter. What maximum load can it carry in seawater without sinking? Density of seawater 1020 kg meter cubed. اوكي، يقول في عندنا قارب. اوكي، القارب ذا الدنسيتي له 150 كg بير متر كيوبد على البحر، والفوليوم للبوت ذا 3 ضرب 3 ضرب 1 اللي هي 9 متر كيوبد. فيقول كم اللود، كم نقدر نحمل البوت ده او القارب ده من غير ما يغرق او يصير على وشك الغرق. maximum load it can carry without sinking. فراح نعتبر ان القارب الفوليوم كامل للقارب مغمور تحت المياه، يعني على وشك الغرق، فالفوليوم كامل للقارب راح يكون تحت المويه. فكمية او حجم الماء المزاح راح تساوي حجم البوت. اوكي، فاذا جينا الحين نرسم الفري بادي دياجرام للقارب، في عندنا اولا للاعلى البوينت فورس، في عندنا للاسفل اللي هو الوزن. فعندنا الماس اوف ذا بوت زائد الماس اوف ذا لود، يعني راح نحمله ب لود. اوكي، مضروبه في جي. فهذه الفورسز اللي قاعده تاثر على البوت، والبوت في حاله ستاتيك ايكوليبريم، يعني ما هو قاعد يتسارع للاعلى ولا للاسفل. اوكي، قاعد يطفو. ما في اكسلريشن، ولذلك الفورس اللي فوق راح تتساوي مع الفورس اللي تحت. فالبوينت فورس اف بي راح تساوي mass of the boat plus mass of the load times g. البوينت فورس معروف انها تساوي الوزن الماء المزاح، يعني الماس of water ضرب الجي. mass of water ضرب g is equal to mass of the boat plus mass of the load times g. راح نقسم الطرفين على الجي، فراح تروح الجي مع الجي، راح تبقى لنا المعادلة هذه. بالنسبة للماس اوف ذا ووتر، الماس اوف ذا ووتر راح تساوي الدنسيتي اوف ووتر
أو density of sea water ضرب الفوليوم. طبعا مثل ما قلنا حجم الماء المزاح راح يكون نفس حجم البوت. أوكي is equal to بالنسبة للبوت أيضا راح نحول إلى density of the boat times الفوليوم of the boat اللي هو أيضا V. أوكي فال V للحجم حجم الماء المزاح وحجم البوت نفس الشيء زائد الماس اوف ذا لود. هو المطلوب في السؤال اللي هي الماس اوف ذا لود، فراح نودي ذي للطرف الايسر فراح يطلع لنا ماس اوف ذا لود راح تساوي density of water ماينس density of the boat الكل مضروب في الفوليوم. اوكي ناخذ الفوليوم المشترك الكل مضروب في الفوليوم، ولذلك ماس اوف ذا لود او الماكسيموم لود راح تساوي ال V اللي هي 3 ضرب 3 ضرب 1 9 متر كيوبد مضروبه في 1020 density of sea water minus density of the boat 150. راح يطلع لنا الجواب 9 ضرب 1000 ناقص 150 اللي هي 7650 7650 كيلو جرام. إذا الماكسيموم لود اللي نقدر نحمل القارب من غير ما يغرق راح تساوي 7009 1020 150. اوكي معليش نعوض هنا ب1000 هذه المفروض انها 1020 7830 7830 هي اعلى لود ممكن نحمل القارب من غير ما يغرق او يصير على وشك الغرق. 7830 الجواب صحيح. نشوف اللي بعد. سؤال رقم 12 يقول a solid sphere of mass 5 kg is floating in water with half of its volume submerged. The density of water is 1000 kg per meter cubed. What is the buoyant force on the sphere؟ يبغى نطلع البوينت فورس اللي قاعدة تأثر على الكرة. يقول عندنا الكرة هذه نصفها مغمور في المويه اوكي وقاعدة تطفو، فيبغى نطلع البوينت فورس. طبعا السفير هذه قاعدة تأثر عليها تو فورسز، فورس باتجاه الأعلى اللي هي البوينت فورس وفورس باتجاه الأسفل اللي هي وزن الكرة m of the ball times g. طبعا ما في عندنا اي تسارع للاعلى ولا اي تسارع للاسفل، ولذلك لابد ان البوينت فورس تساوي مع ام جي. فاعطانا الماس اوف ذا بول 5 كيلو جرام راح نضربها بجي وكذا راح نقدر نطلع البوينت فورس. البوينت فورس راح تساوي 5 ضرب 9.8 اللي هي راح تساوي من غير الحسب راح تساوي 49 نيوتنز. فما يحتاج انك تطلع نصف الفوليوم ولا يحتاج انك تسوي اي شيء، مباشرة تساوي 40 نيوتنز. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 13 يقول a balloon filled with helium gas that occupies a volume of 0.05 is attached by a light rope to the ground. What is the tension in the rope؟ يقول في عندنا بالون هيليوم اوكي مربوط بحبل على الارض، يبغانا نطلع التنشن اللي جاي في الحبل. طبعا بما ان الدنسيتي للهيليوم اقل من الدنسيتي للهواء، كثافه الهيليوم اقل من كثافه الهواء، ولذلك البالون الهيليوم ذا المفروض انه يرتفع للاعلى. فبالنسبه لبالون الهيليوم راح تاثر عليه 3 فورسز. في عندنا 3 فورسز، في عندنا فورس باتجاه الاعلى اللي هي البوينت فورس اوكي، في عندنا للاسفل الماس اوف ذا بالون ضرب جي اللي هي الوزن زائد التنشن ايضا قاعد يسحب للاسفل. ما في عندنا اي تسارع لا للاعلى ولا للاسفل، ولذلك لابد ان النت فورس تساوي صفر. فعندنا اف بي راح تتساوي مع ام بي جي بلس تي. البوينت فورس لابد انها تتساوي مع mass of the balloon G plus tension. البوينت فورس معروف انها تساوي وزن الهواء المزاح. في هذه الحالة عندنا هواء، فراح نعتبر ال FB راح تساوي mass of air times G. المطلوب في السؤال ذا هو التنشن، فالتنشن راح يساوي نودي ذا للطرف الايسر راح يطلع لنا mass of air G minus mass of the balloon G. الماس اوف اير راح نحولها الى density of air times الفوليوم. طبعا احنا نتكلم عن كتلة الهواء المزاح، ولذلك الفوليوم راح يساوي نفس الفوليوم للبالون اوكي. فعندنا رو A في جي ماينس نفس الشيء بالنسبة للبالون راح نحولها الى density of helium volume of the balloon times G. اذا التنشن راح يساوي راح ناخذ الفي جي عامل مشترك، عندنا density of air minus density of helium اللي هي راح تساوي 0.05 times 9.8 multiplied by density of air اللي هي 1.293 minus density of helium اللي هي 0.1782.
6. إذا التنشن في الحبل راح يساوي 0.05 times 9.8 times 1.293 minus 0.1786. الجواب راح يساوي 0.546 نيوتن. إذا التنشن في الحبل راح يساوي 0.546 نيوتنز، والجواب صحيح. سؤال رقم 14 يقول an aluminium block of density 2.7 gram per centimeter cubed has a weight W in air and a weight W, apparent weight, in water when completely submerged. If weight minus apparent weight is equal to 196 newtons, what is the volume of the block? الapparent weight هو الويت تحت السائل أو تحت الفلويد. يعني إذا كان في عندنا جسم خارج الماء راح يكون له وزن، إذا صار داخل الماء راح يصير له وزن مختلف اللي هو apparent weight. طبعا الapparent weight أقل من الويت العادي. يعني إذا كان في عندنا جسم تحت سطح الماء، أوكي، هنا راح نقول إنه تأثر عليه البوينت فورس، أوكي، وتأثر عليه الوزن الفعلي للجسم، أوكي، اللي هو الويت الفعلي. الapparent weight هو الويت الفعلي ماينس البوينت فورس، ولذلك دائما الجسم تحت الماء يكون وزنه أقل من الوزن الحقيقي بمقدار FB بوينت فورس. فإذا جينا نلعب شيء بالمعادلة دي راح نودي ذا الطرف الأيسر وراح نضرب الطرفين بماينس، راح يطلع لنا إنه الوزن الأصلي أو الفعلي ماينس الوزن الابيرنت الظاهر الابيرنت ويت راح تساوي البوينت فورس. هو أعطانا المقدار ذا W minus W apparent وقلنا إنه يساوي 196. فعن طريق المعلومة دي نقدر نطلع الجواب بسهولة. الابيرنت أو البوينت فورس تساوي 196. الابيرنت البوينت فورس معروف إنها تساوي الماس للسائل المزاح ضرب الجي اللي هي وزن السائل المزاح، في هذه الحالة water is equal to 196. فالماس of the fluid هذه راح نحولها إلى density of the fluid، أوكي، اللي هي density of water ضرب اللي هو الفوليوم. طبعا حجم الماء المزاح يساوي حجم البلوك نفسه is equal to 196. المطلوب في السؤال ذا هو حجم البلوك، فراح نقسم الطرفين على raw water G 196 divided by density of water times G اللي هي 196 divided by 1000 times 9.8 اللي هي راح تساوي 196 divided by 1000 times 9.8 0.02 متر كيوبت. اوكي، اذا ما يحتاج نستخدم كثافة الألمنيوم. عن طريق البوينت فورس نقدر، وعن طريق الدنسيتي اوف ذا ووتر نقدر بسهولة نطلع اللي هو الفوليوم اوف ذا بلوك 0.02 متر كيوب. الجواب صحيح. سؤال 15 يقول an object hangs from a spring balance. The balance reads 30 newtons in air and 20 newtons when the object is submerged in water. What does the balance read when the object is submerged in a liquid with a density that is half that of water? يقول الوزن الفعلي للجسم، يعني إذا كان الجسم في الهواء الوزن يساوي 30 نيوتن. إذا صار الجسم داخل الماء، أوكي، submerged in water، الوزن يصير 20 نيوتن. طبعا اللي هو الapparent weight. يعني إحنا في عندنا قانون اللي هو أن البوينت فورس تساوي الأكشوال ويت ماينس الapparent weight. أوكي، أو نقدر نصيغه بطريقة ثانية اللي هو أن الapparent weight راح يساوي الأكشوال ويت ماينس البوينت فورس. فدائما لما الجسم ينغمر تحت الماء أو ينغمر تحت أي سائل، شيء طبيعي إنه وزنه الظاهر يكون أقل. الapparent weight راح يكون أقل. الوزن الفعلي في الهواء راح يكون أثقل. لما ندخل الجسم تحت الماء أو تحت أي سائل، شيء طبيعي إن الفورس راح تقل بمقدار البوينت فورس. فهذا هو القانون. الحين هو أعطانا هنا معلومة، قلنا إن في الماء، أوكي، الapparent weight، يعني إذا جينا نستخدم القانون ده، البوينت فورس تساوي الأكشوال ويت اللي هو 30 نيوتن، أوكي،
ماينس الابيرنت ويت. الابيرنت ويت اعطانا اياه قلنا انه 20 نيوتن. هذا بالنسبه للماء البوينت فورس داخل الووتر اللي هي راح تساوي 10. فعندنا البوينت فورس في الووتر تساوي 10. طبعا معروف ان البوينت فورس معروف انها تساوي اللي هي وزن الماء المزاح. وزن الماء المزاح اللي هو الماس اوف ذا ووتر ضرب جي. ماس اوف ذا ووتر اللي هي نقدر نحولها الى density وحجم، فصار عندنا density of water ضرب الفوليوم. الفوليوم اللي هو فوليوم للاوبجكت، اوكي؟ حجم الماء المزاح راح يساوي حجم الاوبجكت. هذه تساوي 10. البوينت فورس تساوي 10. البوينت فورس في السائل الثاني قلنا when the object is submerged in a liquid with a density that is half that of water. فالبوينت فورس في سائل اخر خلينا نسميه الليكويد راح يساوي الدنسيتي اوف ذا ليكويد ضرب الفوليوم ضرب جي. الدنسيتي اوف ذا ليكويد قلنا انها تساوي نصف الدنسيتي اوف ذا ووتر، فنقدر ناخذ الدنسيتي اوف ذا ليكويد هذه ونحط بدالها نص density اوف ووتر. كذا طلعت لنا البوينت فورس للووتر. فالبوينت فورس للووتر تساوي 10، فنقدر نقول ان البوينت فورس في الليكويد راح تساوي نصف ال10 اللي هي 5. يعني لما ننصف الدنسيتي البوينت فورس ايضا راح تتنصف. فالبوينت فورس في السائل الاخر راح تساوي 10. الحين هو يبغانا نطلع الوزن الابيرنت ويت للجسم لما يصير الجسم مغمور في هذا السائل اللي البوينت فورس فيه راح تساوي 5. فراح نقول الاكشوال ويت ماينس البوينت فورس. الاكشوال ويت اللي هي 30 نيوتن ماينس الابيرنت او البوينت فورس اللي هي تساوي 5. 30 ماينس 5 تساوي 25 نيوتن. اذا هذه القراءة اللي راح يقراها الميزان لما يصير الجسم مغمور في السائل اللي كثافته تساوي نصف كثافة الماء. 25 نيوتن الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 16 يقول a block of metal has a mass of 0.5 kg and a density of 8 times 10 to the third kilogram per meter cubed. It is suspended from a string and completely submerged in water. Find the tension in the string. يقول في عندنا البلوك هذه مغمورة في المياه بشكل كامل ومربوطة في حبل. تخيل عندنا هنا سيلينج. فيبغانا نطلع التنشن اللي في الحبل ده. بالنسبة للبلوك تأثر عليها عدة فورسز. تأثر عليها باتجاه الأعلى التنشن، وأيضا باتجاه الأعلى البوينت فورس، وباتجاه الأسفل اللي هي وزن البلوك mass of the block times g. فإذا جينا نطبق F net is equal to ma على البلوك، طبعا ما في عندنا تسارع لا للأعلى ولا للأسفل، ولذلك لابد أن الفورس في الأعلى راح تساوي الفورس اللي في الأسفل. فتنشن بلس البوينت فورس راح تساوي mg. المطلوب في السؤال هو التنشن، فراح نودي البوينت فورس الطرف الأيسر. عندنا التنشن راح يساوي mg minus البوينت فورس. البوينت فورس تساوي وزن الماء المزاح. وزن الماء المزاح اللي هو mass of water كتلة الماء المزاح ضرب g. كتلة الماء المزاح راح نحولها إلى الدنسيتي للماء ضرب الفوليوم للماء المزاح. طبعا حجم الماء المزاح راح يساوي نفس حجم البلوك اللي هو v ضرب g. اوكي، حولنا الماس إلى density وفوليوم. نقدر الحين نعوض. الماس للبلوك تساوي 0.5 ضرب 9.8 minus density of water اللي هي 1000 ضرب الفوليوم اوف ذا بلوك. الفوليوم اوف ذا بلوك ما هو موجود، ما اعطانا اياه، لكن اعطانا الماس اوف ذا بلوك الدنسيتي اوف ذا بلوك، ولذلك نقدر نستخدم V is equal to الماس على الدنسيتي. فاعطانا الماس للبلوك اللي هي 0.5، واعطانا ايضا الدنسيتي للبلوك اللي هي 8 times 10 to the power of 3. فهذا هو الفوليوم V times G اللي هي 9.8. فراح تروح ال 1000 مع 10 to the power of 3 وراح يطلع لنا 0.5 times 9.8 0.5 times 9.8 minus 0.5 over 8 times 9.8 اللي هي بتطلع 4.28. إذا التنشن راح يساوي 4.28 نيوتنز. هو قربها إلى 4.3. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 17 يقول the open end of a cylindrical pipe has a radius of 1.5 centimeter. Water flows steadily out of this end at a speed of 7 meters per second. What is the rate at which mass is leaving the pipe? يبغى نطلع الماس فلو ريت. معروف ان الماس فلو ريت القانون لها
rate of mass تساوي الدنسيتي ضرب الاريا ضرب الفيلوسيتي. الاريا ضرب الفيلوسيتي هذه الفوليوم فلو ريت. فاذا ضربنا الدنسيتي بالفوليوم فلو ريت راح نقدر نطلع الماس فلو ريت. فالماس فلو ريت تساوي ببساطه الدنسيتي ضرب الاريا ضرب الفيلوسيتي. الدنسيتي قلنا ان السائل هو عباره عن واتر فلوز. الدنسيتي للواتر تساوي 1000 ضرب الاريا بالنسبه للبايب، يعني اذا كان هذا البايب نبغى نطلع الكروس سكشن اريا، فالاريا اعطانا اياها او ما اعطانا الاريا، اعطانا الراديوس يساوي 1.5. فعشان نطلع الاريا راح نقول عندنا باي ار سكويرد، باي ضرب الراديوس سكويرد. الراديوس لازم نحولها لمتر فبيطلع لنا 0.015 سكويرد ضرب الفيلوسيتي اعطانا اياها 7 متر بير سكند. كذا راح نقدر نطلع الماس فلو ريت. فراح تطلع لنا 1000 ضرب باي ضرب 0.015 سكويرد ضرب 7 اللي هي بتطلع 4.9 4.95 كيلو جرام بير سكند. فكل ثانية راح تطلع ماس من البايب ده مقدارها 4.95 كيلو جرام. 4.9 كيلو جرام بير سكند. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 18 يقول a water hose of 1 cm radius is used to fill a container of volume 20 times 10 to the third centimeter cubed. It takes 60 seconds. It takes 60 seconds to fill the container. What is the speed at which the water leaves the hose? هنا اولا راح نطلع الفوليوم فلو ريت. الفوليوم فلو ريت قلنا عندنا هذا الحجم نقدر نعبيه ب 60 ثانية. ف 20 times 10 to the power of 3 centimeter cubed in 60 seconds. اوكي، فطلع لنا ان الفوليوم فلو ريت راح يساوي 333 سنتيمتر كيوبد بير سكند. فهذه 333 اللي هي الفوليوم ريت. الفوليوم ريت يساوي الاريا ضرب الفيلوسيتي. المطلوب في السؤال ده هو الفيلوسيتي. لو تلاحظ عندنا هنا سنتيمتر كيوبد، وايضا الاريا راح نطلعها بالسنتيمتر سكويرد، اعطانا الراديوس بالسنتيمتر، على اساس نقدر نطلع الفيلوسيتي النهائيه بالسنتيمتر بير سكند. فالوحدات جاهزه ما يحتاج نحول شيء. عندنا راح نقسم الطرفين هنا على الاريا. اوكي، والاريا اوف ذا هوز اللي هي باي ار سكويرد، باي ضرب الراديوس سكويرد. فالراديوس اعطانا اياه يساوي 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر سكويرد اللي هي راح تساوي 1. راح يطلع لنا ان الفيلوسيتي راح تساوي 333 اوفر باي بوحده السنتيمتر بير سكند اللي هي راح تساوي 333 divided by pi 105.99 سنتيمتر بير سكند. إذا قربناها بتطلع 106 سنتيمتر بير سكند. الجواب صحيح. نشوف اللي بعد. سؤال رقم 19 يقول a plane is at an altitude of 10,000 meters where the outside air pressure is 0.25 atmosphere. If the air pressure inside the plane is 1 atmosphere, what is the net outward force on a 1 meter by 2 meters door in the wall of the plane? نبغى نطلع الفورس اللي قاعدة تأثر على جدار الطيارة أو اللي قاعدة تأثر على أحد الأبواب، قاعدة تأثر على هذه المساحة. طبعا إذا كانت الطيارة مثلا إذا كانت الطيارة على الأرض، البريشر داخل الطيارة وخارج الطيارة راح يكون نفس البريشر، ما راح يكون في فرق في البريشر، ولذلك ما راح تكون في فورس على الطيارة أو خارج الطيارة. يعني ما راح يكون في فورس على جدار الطيارة، ما راح يكون في فرق في البريشر. لكن إذا صارت الطيارة فوق بارتفاع عالي، البريشر خارج الطيارة راح يكون أقل بكثير من البريشر داخل الطيارة، ولذلك راح يصير في ضغط داخل الطيارة. يعني زي لو كان الطيارة تبي تنفجر من الداخل. فاللي يبغى نطلعه هو فرق البريشر. أوكي. فرق البريشر هنا عندنا 1 اتموسفير و 0.25 اتموسفير اللي هي راح تطلع 0.75 اتموسفير. فنسبة او البريشر داخل الطيارة نسبة الى البريشر اللي خارج الطيارة راح يساوي 0.75 اتموسفير. فبعدها راح نستخدم القانون اللي هو البريشر is equal to force over area، ولذلك الفورس راح تساوي البريشر ضرب الاريا اللي هي 0.75 اتموسفير اللي هي 10 to the power 5 multiplied by the area. الاريا اللي هي 1 في 2 بتطلع 2. راح يطلع لنا 2 ضرب 0.75 1.5 times 10 to the power of 5 نيوتنز، ولذلك الفورس اللي راح تأثر على هذه المساحة راح تساوي 1.5 times 10 to the power of 5 نيوتنز.
السؤال بسيط، لكن الفكرة هي انك لازم تطلع فرق البريشر بين الداخل وبين الخارج. اذا صار البريشر متساوي داخل الطائرة وخارج الطائرة، هنا راح نقول انه ما في اي فورس على جدار الطائرة. 1.5 times 10 to the power 5 نيوتن. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 20 يقول water flows from a 6 cm diameter pipe into an 8 cm diameter pipe. The speed in the 6 cm pipe is 5 meters per second. What is the speed in the 6 cm pipe? هنا طبعا عندنا الفلو ريت او الفوليوم فلو ريت راح تتساوى في الطرفين. RV لابد انها تتساوي مع الار في، ف area 1 velocity 1 راح تتساوي مع area 2 velocity 2. الاريا 1 اللي هي راح تساوي باي ار سكويرد، راح نخلي 1 اللي هي 6 سنتيمتر و2 اللي هي 8 سنتيمتر. فبالنسبه لل 6 سنتيمتر الاريا راح تساوي باي ار سكويرد اللي هي 0.06 سكويرد ضرب الفيلوسيتي. اعطانا الفيلوسيتي في ال 6 سنتيمتر بايب اللي هي 5، اوكي، ضرب 5 راح تتساوي مع الاريا 2. طبعا المطلوب هو الفيلوسيتي 2، فراح نقسم الطرفين على الاريا 2، اوكي، نقسمها على الاريا 2 وكذا راح نقدر نطلع الفيلوسيتي 2. فالاريا 2 راح تساوي باي ار اللي هي 0.08 سكويرد 8 سنتيمتر. الاريا راح تساوي باي ار سكويرد، الراديوس راح نحولها لمتر 0.08 سكويرد. ولذلك الفيلوسيتي في البايب اللي هي 8 سنتيمتر راح تساوي الباي راح تروح مع الباي، بيبقى لنا 0.06 سكويرد times 5 divided by 0.08 سكويرد اللي هي راح تساوي 2.81 meters per second. الجواب صحيح. سؤال رقم 21 يقول the rate of flow of water through a horizontal pipe is 2 meter cube per minute. Determine the speed of flow at a point where the radius of the pipe is 5 centimeters. هنا طبعا الفلو ريت راح تساوي الفلو ريت، الفوليوم فلو ريت راح تتساوي مع الفوليوم فلو ريت، اوكي، لاننا على نفس البايب يعني. ف في البداية اعطانا الفلو ريت هذه اللي هي 2 متر كيوب بير مينت، لكن راح نحولها الى متر كيوب بير سكند، راح تطلع 2 على 60. 2 على 60 اللي هي 1 على 30 متر كيوب بير سكند. لابد انها تتساوي مع الفلو ريت الثانية اللي هي راح تساوي الاريا ضرب الفيلوسيتي. فاعطانا الاريا، اوكي، او اعطانا الراديوس ويبغانا نطلع الفيلوسيتي، فراح نقسم الطرفين على الاريا، اوكي، فراح تطلع لنا الفيلوسيتي راح تساوي اللي هي 1 على 30 متر كيوب بير سكند على الاريا اللي هي باي ار سكويرد. فراح نحول ال 5 سنتيمتر الى متر، فراح تطلع لنا 0.05 سكوير. كذا طلعنا الاريا في النقطة الثانية اللي الراديوس فيها يساوي 5 سنتيمتر. ولذلك الفيلوسيتي في هذه النقطة راح يساوي 1 على 30 أو 0.03 1 على 30 divided by pi times 0.05 squared. هذه راح تساوي 4.24 meters per second. هذه السرعة في النقطة اللي صار فيها الراديوس 5 سنتيمتر. 4.2. الجواب صحيح. سؤال رقم 22 يقول water flows through a horizontal tube from point 1 cross sectional area A1 to point 2 cross sectional area A2 as shown in figure 8. If area 1 is equal to 2 times area 2 and V1 is equal to 10 meters per second, what is the change in the kinetic energy delta K of 1 meter cubed of water moving from point 1 to point 2. يبغى نطلع التغير في الكينيتيك انرجي. فعندنا هنا الفيلوسيتي، يبغى نطلع الفيلوسيتي في هذه النقطة. الفيلوسيتي في بوينت 2 بكل بساطة راح نقول A1 V1 راح يساوي A2 V2 اللي هي الفوليوم فلو ريت راح يتساوى في الجهتين. A1 V1 is equal to A2 V2. المطلوب هو V2، فراح نقسم الطرفين على A2، فراح يطلع لنا V2 is equal to A1 V1 على A2. قلنا ان الاريا 1 is equal to 2 times area 2، اوكي، فنقدر نحط هنا 2 ضرب area 2 بدل area 1. فالاريا 2 راح تروح مع الاريا 2، اذا عندنا 2 times V1 تساوي 10، اذا عندنا 20. الفيلوسيتي في هذه النقطة راح تساوي 20 meters per second. اوكي، الحين نقدر نطلع تغير في الكينيتيك انرجي. فعندنا فيلوسيتي 1 في هذه النقطة راح تساوي
هو يبغى from point 1 to point 2، ولذلك هذه initial هي velocity initial في هذه النقطة راح تساوي 10 meters per second أعطانا إياها. velocity final velocity at point 2 راح تساوي 20 اللي هي تونا طلعناها. فنبغى نطلع التغير في kinetic energy، فعندنا k final minus k initial delta k is equal to k final minus k initial. k final اللي هي half mv final squared k initial half mv initial squared. فراح ناخذ الهاف m عامل مشترك يبقى لنا v final squared minus v initial squared. اللي يبغى نطلع الحين هو الماس. هو اعطانا الحجم، قالنا 1 meter cubed of water. 1 meter cubed of water اعطانا الفوليوم، فعن طريق الفوليوم نقدر نطلع الماس. راح نقول ان عندنا نقدر نستخدم القانون اللي هو density is equal to mass over volume، ولذلك الماس راح تساوي الدنسيتي ضرب الفوليوم. فراح ناخذ الماس دي ونحط بدالها الدنسيتي اوف ووتر ضرب الفوليوم اللي اعطانا اياه 1 متر كيوبد. 1 متر كيوبد اللي هي 1، اذا ضربنا ب 1 ما راح يطلع لنا شيء، راح يطلع لنا الدنسيتي اوف ووتر. فالماس دي راح نستبدلها بالدنسيتي اوف ووتر اللي هي 1000. اوكي، فعندنا 1000 على 2 راح تطلع 500 ضرب الفي فاينل سكوير اللي هي 20 سكوير 500 مو 5000 في فاينل سكوير ماينس في انيشال سكوير اللي هي راح تطلع 500 ضرب 400 ناقص 100 اللي هي 300. راح يطلع لنا اوكي راح يطلع لنا 0 0 0 0 3 في 5 15 150,000 جولز. إذا ودينا الفصل اللي صار 5 خانات راح يطلع لنا 1.5 times 10 to the power of 5 جولز. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 23 يقول an incompressible liquid flows along a pipe as shown in figure 8 with area 1 equals to area 2. What is the ratio of the mass flow rate R2 over R1? The mass flow rate R mass 2 على rate mass 1 اللي راح تساوي الدنسيتي ضرب الفوليوم فلو ريت على الدنسيتي ضرب الفوليوم فلو ريت. طبعا الفوليوم فلو ريت راح يتساوى عندنا area 1 V1 is equal to area 2 V2. فبغض النظر عن الفرق بين الاريا سواء كان 2A او 3A او اي شيء، بما انهم في نفس البايب الفوليوم فلو ريت والفوليوم فلو ريت راح يتساووا مع بعض. اوكي، فدي راح تروح مع دي والدنسيتي نفس الدنسيتي لانه هو نفس السائل اللي قاعد يمشي، فراح يطلع لنا 1. اوكي، الانسر 1. سؤال رقم 24 يقول a sprinkler is made of a 1 cm diameter garden hose with one end closed and 25 holes, each with a diameter of 0.05 cm cut near the closed end. See figure 9. If water flows at 2 meters per second in the hose, what is the speed of the water leaving a hole? يبغى نطلع السرعة اللي راح يخرج منها الماء في فتحة واحدة فقط. فهنا راح نقول ان الفوليوم فلو ريت هنا راح تتساوي مع مجموع الفوليوم فلو ريتس لكل فتحة. اوكي، ولذلك راح نقول ان الفوليوم فلو ريت في الهوز لابد انها تتساوي مع 25 مرة الفوليوم فلو ريت for one hole. لأن الفتحات دي كلها لها نفس الاريا، لها نفس الدايمتر 0.05، فبما أن لها نفس الاريا لابد أن يكون لها نفس الفوليوم فلو ريت. فالفوليوم فلو ريت للهوز يساوي الفيلوسيتي في الهوز ضرب الاريا في الهوز، راح تتساوي مع 25 ضرب الفيلوسيتي او الفيلوسيتي فور 1 هول ضرب الاريا فور 1 هول. والمطلوب هو الفيلوسيتي the speed of the water leaving a hole اللي هي الفي دي. فراح نقسم الطرفين على 25 اريا هول، كذا راح يبقى لنا الفيلوسيتي of the water leaving one hole. فهذه راح تطلع الفيلوسيتي في الهوز الوحدة مضبوطة 2 meters per second ضرب الاريا اوف ذا هوز اللي هي باي ضرب الراديوس سكويرد. الراديوس راح يساوي نص سنتيمتر، اعطانا الدايمتر ولذلك الراديوس راح يساوي نص سنتيمتر. نص سنتيمتر اللي هي 0.005 سكوير. بالنسبة للاريا اوف ذا هول عندنا هنا 25 باي ضرب الراديوس سكويرد. الراديوس كم راح يطلع؟ اعطانا اياه قلنا انه يساوي 0.05، فراح تصير خلينا نحسبها 0.05
تقسيم 100 عشان نحولها إلى متر، أيضا تقسيم 2 لأنه هو أعطانا الدايمتر ما أعطانا الراديوس، فراح تطلع 2.5 times 10 to the power of minus 4. 2.5 times 10 to the power of minus 4 الكل to the power of 2. فراح تطلع لنا الفي هول تساوي، نحط بالآلة الحاسبة راح تروح الباي مع الباي وراح يطلع لنا 2 ضرب 0.005 0.005 سكويرد 2 ضرب 0.005 سكويرد divided by 25 ضرب نفتح قوسين 2.5 times 10 to the power of minus 4 all squared اللي راح تطلع 32 meters per second. إذا for every hole the water leaves with a velocity or with a speed 32 meters per second. سؤال رقم 26 يقول on a standard day atmospheric pressure a pressure gauge instrument below the surface of the ocean specific gravity 1.025 reads an absolute pressure of 1.4 times 10 to the power of 6 Pascal. How deep underwater is this instrument? اوكي يقول في عندنا أداة لقياس الضغط تحت المحيط. اوكي يبغانا نطلع العمق. اعطانا البريشر الابسولوت بريشر في ذيك النقطة انها 1.4 times 10 to the power of 6 باسكال. هنا راح نستخدم القانون اللي هو pressure is equal to atmospheric pressure plus rho g h. الرقم ذا اللي اعطانا اياه هو الابسولوت بريشر اللي هو البريشر ذا. ما اعطانا الجيج بريشر، هو قالنا بريشر جيج انسترومنت، لكن اللي اعطانا اياه ما هو الجيج بريشر. لو اعطانا الجيج بريشر يساوي البريشر الابسولوت بريشر ماينس الاتموسفيريك بريشر. اوكي يعني لو طلب مننا او لو اعطانا الجيج بريشر هنا راح نقول ان الجيج بريشر راح يساوي رو جي اتش فقط لحالها، لكن ما اعطانا الجيج بريشر، لكن وانما اعطانا اللي هو الابسولوت بريشر. اوكي اللي هو البريشر اتموسفيريك زائد الرو جي اتش. ف راح نستخدم القانون ده اللي هو P is equal to P نود plus رو جي اتش. المطلوب هو الارتفاع H او العمق H، فراح ناخذ الطرف الثاني ونقسم الطرفين على رو جي، لذلك H راح تساوي absolute pressure minus atmospheric pressure divided by density times G. بالنسبة للدنسيتي لو تلاحظ هنا قلنا specific gravity تساوي 1.025. السبيسيفيك gravity هي الريشيو اوف densities، الدنسيتي لمادة معينة على الدنسيتي اوف واتر. اوكي فهنا قلنا ان الريشيو ذا او الرقم ذا السبيسيفيك جرافيتي يساوي 1.025، وإحنا نعرف ان الدنسيتي اوف واتر تساوي 1000، فراح نضرب الطرفين ب1000 فراح يطلع لنا ان الدنسيتي تساوي 1025. يعني في هذا العمق الدنسيتي للمحيط راح تساوي 1025. اوكي هذا هو المقصود بالسبيسيفيك جرافيتي 1.025. فاذا جينا نعوض الحين عندنا البريشر اللي هو 1.4 times 10 to the power of 6 باسكال minus الاتموسفيريك بريشر اللي هو 10 to the power of 5 divided by الدنسيتي في هذا العمق اللي هي 1025 ضرب 9.8. فراح يطلع لنا العمق 1.4 times 10 to the power of 6 minus 10 to the power of 5 divided by 1025 times 9.8 129 متر 129 meters 129 meters الجواب صحيح. سؤال رقم 29 يقول a 10 kilogram spherical object with a volume of 0.1 meter cubed is held in static equilibrium underwater by a cable fixed to the bottom of a water tank as shown in figure 16. What is the tension T in the cable? في عندنا عدة فورسز قاعدة تأثر على السفيريكال اوبجكت ده. في عندنا فورس باتجاه الأعلى اللي هي البوينت فورس، في عندنا باتجاه الأسفل تو فورسز اللي هي أولا التنشن، ثانيا اللي هي الوزن للجسم ام جي. اوكي فبما ان الجسم في حالة ستاتيك ايكوليبريم لابد ان الفورسز اللي فوق تساوي مع الفورسز اللي تحت، ولذلك البوينت فورس راح تساوي التنشن بلس ام جي. المطلوب في السؤال ذا هو التنشن، ولذلك راح اودي الام جي الطرف الثاني، فراح يطلع لنا البوينت فورس ماينس ام جي. البوينت فورس تساوي وزن الماء المزاح، وزن الماء المزاح راح يساوي ام واتر ضرب جي. الماس راح يحولها الى density وفوليوم، فعندنا الدنسيتي اوف واتر والفوليوم اللي هو نفس الفوليوم
الجسم ذا G minus mg is equal to نعوض الحين density of water 1000 الفوليوم أعطاني إياه 0.1 الجي 9.8 minus الماس أعطاني إياها 10 كيلوغرام ضرب 9.8 فراح يطلع لنا الجواب 1000 ضرب 0.1 ضرب 9.8 minus 10 ضرب 9.8 اللي راح تطلع 882 نيوتنز. هو قربها ل 880 نيوتنز. الجواب صحيح. سؤال رقم 30 يقول a vertical cross section of a simple geological model of the earth that requires mountains to have roots is shown in figure 17. At some horizontal level in the fluid mantle called the level of compensation, the pressure has a constant value. The pressure at points A and B in the figure are equal. How deep must the root D of the mountain approximately be? يبغانا نطلع عمق جذر الجبل ذا. فبالنسبة للسؤال ذا ما يحتاج اننا نكون فاهمين شيء بالجيولوجي. عندنا كروس سكشن اللي هو مقطع عرضي، هذه قشرة الأرض، هذه المانتل أتوقع اسمها الوشاح بالعربي. فأعطانا معلومة اللي هي أن في هذه النقطة وفي هذه النقطة البريشر راح يكون متساوي، فراح نطلع البريشر في ذي النقطة والبريشر في ذي النقطة ونساهمه في بعض وراح نقدر نطلع اللي نبغاه اللي هو الدي. فراح أعتبر المسافة هذه مسافة من هنا إلى هنا، هذه راح أسميها إكس. أوكي، راح أسميها مثلا إكس. فإذا جينا ناخذ بوينت A نبغى نطلع البريشر اللي جاي في نقطة A، راح نقول اوكي نبدا من فوق ننزل لتحت. عندنا اولا الاتموسفيريك بريشر زائد رو جي اتش زائد رو جي اتش زائد رو جي اتش. فعندنا اولا بالنسبه للكرست رو 1 جي الارتفاع ده يساوي 35، فعندنا 35 كيلومتر. 35 كيلومتر هذه المفروض انها تطلع 35,000. فعندنا 3500 رو 1 جي. اوكي، عندنا ايضا رو جي المسافة دي اللي هي دي. اوكي، فعندنا رو 2 بلس رو 2 جي ضرب المسافة دي اللي هي دي بلس رو 2 جي اكس اللي هي المسافة من نقطة A الى ارتفاع عمق الجذر. اوكي، او الى نهاية الجذر is equal to المفروض انها تساوي البريشر ات بوينت بي. البريشر ات بوينت بي عندنا هنا فوق اللي هي الاتموسفيريك بريشر. طبعا الاتموسفيريك بريشر اكيد انه راح يختلف لانه مع ارتفاع 8 كيلومتر البريشر هنا اكيد لابد انه يكون مختلف عن البريشر هنا، يعني البريشر دي والبريشر دي في بينهم اختلاف. لكن الاتموسفيريك بريشر جدا ضئيل مقارنة بالبريشر اللي جاي من الكرست والبريشر اللي جاي من المانتل، فسواء اخذت ذا الشيء بعين الاعتبار او ما اخذته بعين الاعتبار في الاخير راح يطلع لك نفس الجواب. فراح نعتبر ان عندنا هنا اتموسفيريك بريشر نفس البريشر اللي تحت. اوكي، بلس الارتفاع ذا كامل الدنسيتي رو 1، فعندنا رو 1 جي ضرب الارتفاع اللي هو 8 كيلومتر زائد 35 كيلومتر زائد دي. اوكي، فعندنا 5 او 8 كيلومتر زائد 35 كيلومتر تطلع 34 كيلومتر او 43 كيلومتر. اوكي، 43,000 متر زائد دي بلس رو 2 جي اكس. اوكي، صارت عندنا المعادله ذي. اولا الاتموسفيريك بريشر بيروح مع الاتموسفيريك بريشر. قلت لك اذا اخذت بعين الاعتبار ان الارتفاع راح ياثر بالاتموسفيريك بريشر في الاخير راح يطلع لك نفس الجواب. الرو 2 جي اكس مع الرو 2 جي اكس تبقى لنا المعادله هذه. اوكي، is equal to رو 1 جي 43,000 بلس دي. المطلوب حاليا هو الدي. راح نوزع الضرب على الجمع وراح ننقل له للطرف الايمن وننقل الترم اللي هو رو 1 جي 43,000 للطرف الايسر. فبتطلع لنا المعادله بهذا الشكل. عندنا 35,000 رو 1 جي نضرب ذا في ذا بيطلع لنا 34,000 رو 1 جي ونوديه الطرف الايسر ماينس 43,000 رو 1 جي is equal to عندنا في الطرف الايمن رو 1 جي دي. اوكي، وهذا نوديه الطرف الايمن فراح يطلع لنا ماينس رو 2 جي دي. اذا جمعنا ذولي بيطلع لنا ماينس 8,000. اوكي، 35,000 رو 1 جي ماينس 43,000 رو 1 جي بيطلع لنا ماينس 8. اوكي، ماينس 8,000 ماينس 8,000 رو 1 جي. هنا راح ناخذ الدي عامل مشترك وراح نقسم الطرفين على
رو 1 جي ماينس رو 2 جي. نقدر ايضا ناخذ الجي عامل مشترك منهم تحت، راح تصير بهذا الشكل، وراح تروح الجي مع الجي. اوكي كذا نقدر نطلع الدي المطلوبة في السؤال. الاكسبريشن ذا كامل راح يساوي الدي. فاذا جينا نعوض عندنا ماينس 8000 ضرب density 1. density 1 اعطانا اياها بوحدة الجرام بير سنتيمتر كيوب، فراح نحولها الى كيلو جرام بير متر كيوب عن طريق اننا نضربها ب1000. فاذا ضربناها ب1000 تصير 2900 على رو 1 اللي هي 2900 ماينس رو 2 اللي هي 4.7 راح تصير 4700. اذا الدي راح تساوي minus 8000 times 2900 divided by 2900 minus 4700 اللي هي بتطلع 12888 مترز. 12888 متر إذا حولناها إلى كيلومتر بتطلع 12.8 كيلومتر. سوي هنا في السؤال في الجواب قربها إلى 13 كيلومتر. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. صورة رقم 36 يقول in the hydraulic lift in figure 23 a large piston of diameter D1 equals 120 cm supports a car of mass 3200 kg. What is the magnitude of the vertically downward force F1 that must be applied to the smaller piston of diameter D2 equals 15 cm to balance the car. طبعا في الهيدروليك بريس او الهيدروليك ليفت الفورس اوفر اريا لابد انها تتساوي مع الفورس اوفر اريا اللي هو البريشر في الليكويد متساوي في كل النقاط. فهذه النقطة عندنا F1 وعندنا D2 فراح نسميها A2. وفهذه النقطة عندنا الفورس اللي هي راح تكون وزن السيارة على الاريا اللي هو هنا اعطاها مسمى D1 فراح نسميها A1. فالمطلوب في السؤال هو ال F1. راح نضرب الطرفين ب A2 كذا نصير كذا راح نقدر نوصل للمجهول اللي نبغاه اللي هو الفورس F1. ف F1 راح تساوي الفورس اللي هي وزن السيارة 3200 ضرب جي اللي هي 9.8 وزن السيارة يساوي mg multiplied by الاريا 2 اللي هي area of diameter 2 اللي هي راح تساوي باي r squared. الراديوس الدايمتر اعطانا 15 ولذلك الراديوس راح يساوي 7.5 سنتيمتر. راح نحولها من سنتيمتر الى متر فراح تطلع لنا 0.075 سكويرد. 0.075 متر هذا هو الراديوس على اريا 1 اللي هي باي ار سكويرد. الراديوس في هذه الحالة يساوي 60 سنتيمتر اللي هو 0.6 متر. فالفورس F1 راح تساوي 3200 ضرب 9.8 ضرب باي ضرب 0.075 سكويرد divided by باي times 0.6 سكويرد اللي راح تطلع 490 نيوتنز. 490 نيوتنز. إذا صارت الفورس هذه 490 نيوتنز كذا راح يصير في بالانس. 490 الجواب صحيح. صار رقم 41 يقول a rectangular block of area A2 of area A and mass 500 kg floats in still water with its submerged depth D1 equals 60 centimeters. When a man stands on the block, the submerged depth of the block becomes D2 equals 72 centimeters. See figure 27. What is the mass of the man? يقول في عندنا الحالة الأولى قبل لا يوقف الرجل كان العمق المغمور من الجسم 6 سنتيمتر. لما وقف الرجل على البلوك صار العمق المغمور في الماء 72 سنتيمتر. فهنا راح ناخذ الحالة الأولى بعدين راح ناخذ الحالة الثانية. بالنسبة للحالة الأولى عندنا هذه هي البلوك تأثر عليها فورس باتجاه الأعلى اللي هي البوينت فورس وفورس باتجاه الأسفل اللي هي الماس اوف ذا بلوك تايمز جي. ولذلك راح يطلع لنا ان البوينت فورس تساوي ام جي مع الجسم فلوتنج ولذلك لابد ان الفورسز تتساوى. اف بي از ايكوال تو ام جي. فالبوينت فورس تساوي وزن الماء المزاح. طبعا وزن الماء المزاح اللي هو mass of the water times g is equal to mg. راح تروح الجي مع الجي مباشرة. بالنسبة للماس اوف ذا ووتر كتلة الماء المزاح راح تساوي الدنسيتي للووتر ضرب الفوليوم للماء المزاح. طبعا الفوليوم للماء المزاح هو نفس الفوليوم اللي هو
ذا. اوكي، هو نفس الفوليوم للقسم المغمور من البلوك. فالفوليوم ده طبعا راح يساوي الاريا ضرب الارتفاع اللي هي 0.6. يعني الفوليوم يساوي الطول ضرب العرض ضرب الارتفاع. الطول ضرب العرض اعطانا اياه، قلنا انه راح يساوي A. اوكي، الارتفاع يساوي 0.6 مترز is equal to capital M. ولذلك نقدر نطلع الحين الاريا هذه. الاريا راح تساوي الماس اوف ذا بلوك على الدنسيتي اوف ووتر ضرب 0.6 اللي راح تساوي 500 على 1000 ضرب 0.6 اللي راح تساوي 5 على 6. كذا عرفنا الاريا. الاريا A تساوي 5 over 6 مترز سكويرد. الحين بعد ما صار عندنا الاريا نقدر ننتقل للحالة الثانية، وراح نستخدم الاريا ذي عشان نوصل للجواب. بالنسبة للحالة الثانية صار عندنا البلوك تأثر عليه عدة فورسز. عندنا البوينت فورس باتجاه الأعلى. طبعا البوينت فورس اللي هنا مختلف عن البوينت فورس اللي هنا. هنا صارت البوينت فورس أعلى لأن كمية الماء المزاح أوكي أو الحجم المغمور صار أكثر. وعندنا باتجاه الأسفل اللي هي mg للبلوك زائد mg للرجل. فالجسم في حالة اكويليبريم، فشيء طبيعي ان الفورس اللي فوق تتساوي مع الفورس اللي تحت. Fb is equal to mg plus mg. المطلوب في السؤال ذا هو السمول mg، السمول m، الماس اوف ذا مان. فراح نودي كابيتال ام جي للطرف الايسر، فراح يطلع لنا ان ام جي راح تساوي البوينت فورس ماينس ام جي. اوكي، البوينت فورس تساوي وزن الماء المزاح اللي هي mass of the water displaced ضرب الجي is equal to capital M G. فمباشرة الجي بتتكنسل من كل الأطراف. راح نقسم المعادلة كلها على جي. هنا عندنا ماينس الجي راح تتكنسل من الطرفين. الماس اوف ذا ووتر هذه راح نحولها إلى density of the water times الفوليوم. الفوليوم اللي هو الفوليوم ذا. اوكي، حجم الماء المزاح راح يساوي الفوليوم ذا. الفوليوم ذا طبعا راح يساوي الاريا ضرب الارتفاع. الطول في العرض في الارتفاع. الطول في العرض اللي هو الاريا طلعناه 5 over 6، الارتفاع 72 سنتيمتر. فعندنا density of water اللي هي 1000 ضرب الفوليوم اللي هو يساوي 5 على 6 ضرب الارتفاع اللي هو 0.72 مترز ماينس الماس اوف ذا بلوك اللي هي تساوي 500 كيلوغرام. راح يطلع لنا الجواب 1000 ضرب 5 على 6 ضرب 0.72 minus 500 اللي هي تطلع 100 كيلوغرام. إذا وزن الرجل راح يساوي 100 كيلوغرام. تحاول انك تستخدم القسم الاول على اساس تقدر تطلع الاريا، لانه ما اعطانا الاريا. بعد ما تطلع الاريا القسم الثاني تقدر بسهوله تطلع عن طريقه الماس اوف ذا مان. الجواب صحيح. سؤال رقم 43 يقول a glass tube has several different cross-sectional areas with the values indicated in figure 29. A piston at the left end of the tube exerts pressure so that mercury within the tube flows from the right end with a speed of 8 meters per second. 3 points within the tube are labeled A, B, and C. What is the total pressure at point A? Atmospheric pressure is equal to 1.01 10 to the 5 Newton per meter squared, and density of mercury is 1.36 times 10 to the 4 kilogram per meter cubed. يبغى نطلع البريشر في هذه النقطة. طبعا هنا راح نستخدم برنوليز equation، لكن في البداية نحتاج ان نطلع السرعة في هذه النقطة. الحين عندنا بايب اوكي، فعن طريق الكونتينيوتي equation اوكي اللي هي هذه A1 V1 is equal to A2 V2 نقدر نطلع الفيلوسيتي في ذي النقطة. عندنا A1 V1 is equal to A2 V2. المطلوب هو V1 اللي هي الفيلوسيتي في ذي النقطة، فراح نقسم الطرفين على area 1 فراح يطلع لنا V2 area 2 على area 1. V2 معطى اللي هي 8 meters per second ضرب area 2 على area 1. طبعا area 2 والarea 1 بنفس الوحدة فما يحتاج نحول الوحدات، راح يتكنسلوا مع بعض. عندنا الarea 2 6 سنتيمتر سكوير، الarea 1 12 سنتيمتر سكوير، فراح يطلع لنا في الأخير 4. فالفيلوسيتي في هذه النقطة تساوي 4. اوكي، نقدر الحين نستخدم برنوليز equation. الحين عندنا معلومات عن النقطة A وعن النقطة C. بالنسبة للنقطة A اوكي نعرف ان الفيلوسيتي فيها تساوي 4. اوكي، نعرف ان
الهايت فيها يساوي صفر. اوكي راح نعتبر ان عندنا هذا هو الريفرنس هايت والهايت هنا يساوي صفر. اوكي الهايت في هذا المكان في هذا الخط يساوي صفر، فالهايت يساوي صفر. والبريشر مجهول، البريشر هو المطلوب في السؤال. في النقطة C اوكي عندنا الفيلوسيتي is equal to 8 meters per second، الهايت ايضا يساوي صفر. البريشر في هذه النقطة، البريشر في هذه النقطة في نقطة C راح يساوي الاتموسفيريك بريشر اللي هو 1.01 10 to the power of 5 نيوتن بير متر سكوير او باسكال. ليش؟ لأنه في عندنا لو تلاحظ الجهة هذه مفتوحة، يعني إذا كانت الفتحة هذه مغلقة هنا راح نقول إن في عندنا بريشر، البريشر راح يكون زايد. لكن بما إن في عندنا open end أوكي فالسائل راح يخرج وراح يكون البريشر اللي داخل نفس البريشر اللي خارج اللي هو الاتموسفيريك بريشر. اوكي فهنا الحين نقدر نستخدم اللي هو برنوليز ايكويشن. نقطة A راح يسميها نقطة 1 اوكي ونقطة C راح يسميها نقطة 2. راح استخدم برنوليز ايكويشن. برنوليز ايكويشن تقول ان P1 plus rho G H1 plus half rho V1 squared is equal to P2 plus rho G H2 plus half rho V2 squared. فبالنسبة لرو جي اتش هذه كلها راح تصير صفر لأن الارتفاع واحد. طبعا المعادلة راح تصير بهذا الشكل. اوكي بالنسبة ل P2 اللي هي قلنا الاتموسفيريك بريشر، المطلوب هو P1 اللي هو البريشر at point A. فراح اودي للطرف اليمين فراح يطلع لي P1 is equal to atmospheric pressure plus half rho V2 squared minus half rho V1 squared. فراح اخذ half rho عامل مشترك راح تطلع لي المعادلة بهذا الشكل. اوكي فالبريشر 1 اللي هو البريشر at point A راح يساوي الاتموسفيريك بريشر 1.01 times 10 to the power of 5 plus نص ضرب density of السائل اللي هو ميركوري، نص ضرب density اعطاني اياها ب 13600 ضرب V final squared minus V2 squared minus V1 squared. V2 اللي هي 8 squared minus 4 squared اللي هي راح تطلع لي 1.01 times 10 to the power of 5 plus 0.5 times 13,600 افتح قوسين 8 squared minus 4 squared 427,400 باسكال. اوكي هو حولها الى 4.274 times 10 to the power of 5 باسكال. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 44 يقول a hollow spherical iron shell floats almost completely submerged in water. The outer diameter is 50 centimeters and the density of iron is 7.87 gram per centimeter cubed. Find the inner diameter. يقول في عندنا كرة حديدية مغمورة بالكامل تحت الماء وفلوتينج، يعني ما هي قاعدة تنزل للأسفل ولا للأعلى. وقال لنا أنها spherical hollow spherical iron shell. الهولو spherical iron shell اللي هي زي الكرة لكنها مجوفة من الداخل، يعني من الداخل داخلها فراغ. في عندنا طبقة من الحديد اوكي لكن داخل الحديد ذا داخل الكرة فراغ. اوكي هنا عندنا فراغ. فهذا هو الفرق بين السفيريكال شيل وبين السوليد سفير. السوليد سفير اللي هي تكون كاملة حديد كاملها ايرون من الداخل ومن الخارج، لكن اللي هي السفيريكال شيل الهولو سفيريكال شيل اللي هي المفرغة فيها فراغ داخل. فبالنسبة للشيل هذه في عندنا تو فورسز تأثر عليها اللي هي البوينت فورس وأيضا وزن الكرة نفسها mg. طبعا فلوتنج ولذلك لابد من فورس Fb تتساوي مع mg. عندنا Fb is equal to mg. اوكي البوينت فورس تساوي وزن الماء المزاح، فوزن الماء المزاح راح يساوي mass of water times g. اوكي هنا عندنا mg. الماس اوف ووتر وزن الماء المزاح راح يساوي الدنسيتي للووتر ضرب الفوليوم g is equal to m
جي. طبعا الفوليوم ده اللي هو وزن الكرة كامل، وزن الفي دي، الفي هذه هي حجم الكرة كاملة. فلما ناخذ الحجم ده اوكي ناخذ الحجم للاوتر راديوس، يعني نعتبر ان عندنا الكرة مملوءة من الداخل، لان الفي هذه اللي هي حجم الماء المزاح. فحجم الماء المزاح اوكي الكرة لما ننزلها تحت المويه، حجم الماء المزاح راح يساوي الحجم كامل للكرة، اوكي ما راح يساوي فقط حجم اللي هو الاوتر شيل فقط، وانما راح يساوي الحجم كامل. فالفي هذه راح تساوي is equal to mg. الفي هذه راح تساوي 4 over 3 pi r cubed. وهنا عندنا الجي. الار كيوبد انا راح اعتبر ان عندي هذه الهولو سفيريكال شيل، راح اعتبر الار اللي هو الكرة الداخلية سمول ار، والار هذه اللي هي الكرة كاملة كابيتال ار. فالفي هذه راح تصير 4 over 3 باي كابيتال ار كيوبد. راح نقسم الطرفين على جي، راح تروح الجي مع الجي. بالنسبة للماس اوف ذا سفيريكال شيل راح احولها الى density of iron، لان هي مصنوعة من الايرون، ضرب الفوليوم. لكن الفوليوم ده راح يصير الفوليوم للحديد نفسه، الفوليوم للسفيريكال شيل فقط، وليس الفوليوم للسفيريكال شيل مع الفراغ اللي داخلها. فالفوليوم ده راح يساوي 4 over 3 باي كابيتال R cubed minus 4 over 3 باي small r cubed. كذا صار الفوليوم ده يشمل الفوليوم السفيريكال شيل بدون ما نشمل الفوليوم للفراغ اللي داخل السفيريكال شيل. اوكي يعني هذا هو حجم المادة الحديدية اللي استخدمت في صنع الكرة. اوكي فصارت عندنا المعادلة هذه. الحين عندنا مجهول اللي هو الانر راديوس. المطلوب في السؤال هو الانر راديوس. فنضرب المعادلة في 3، راح تروح الثلاثة هذه، الثلاثة راح تتوزع ضرب على الجمع، فراح تروح الثلاثة هذه، وأيضا راح تروح الثلاثة ذي. راح نقسم الطرفين على 4 باي، فال4 باي راح تروح، ال4 باي راح تروح، وأيضا ال4 باي راح تروح. راح نوزع الضرب على الجمع، فراح يطلع لنا رو ايرون ضرب كابيتال ار رو ايرون ضرب سمول ار كيوبد. المطلوب هو دي، فراح نودي هذه للطرف الايسر وراح نودي دي للطرف الايمن، فراح يطلع لنا رو ايرون r cubed small r cubed is equal to رو iron r cubed minus رو water r cubed. نقسم الطرفين على density of iron رو iron. ناخذ الجذر التكعيبي للطرفين، الجذر التكعيبي للطرفين، كذا راح نقدر نطلع الراديوس او الانر راديوس للسفيريكال شيل. ف الانر راديوس للسفيريكال شيل راح يساوي الجذر التكعيبي للماس density of iron. الدنسيتي اوف ايرون اعطانا اياها بالجرام بير سنتيمتر كيوبد، راح نضربها ب1000 عشان نحولها الى كيلو جرام بير متر كيوبد، فراح يطلع لنا 7870. اوكي مضروبه في الاوتر راديوس سكويرد كيوبد. الاوتر راديوس كيوبد راح ناخذ الاوتر راديوس كيوب من الطرفين. اوكي راح يطلع لنا هذول الاثنين مضروبين بار كيوبد. اوكي فعندنا الار كيوبد هو اعطانا اياها بالسنتيمتر، اعطانا الدايمتر، راح نقسم على 2 يطلع لنا 25 سنتيمتر. 25 سنتيمتر راح تساوي 0.25 مترز كيوبد، مضروبه في density of iron minus density of water. density of iron قلنا 7870 minus 1000 divided by density of iron 7870. فراح يطلع الجواب الجذر التكعيبي shift الجذر 0.25 to the power of 3 times 7870 minus 1000 divided by 7870. إذن الراديوس راح يطلع لنا 0.2389 مترز. أولا هو يبغاها بالسنتيمتر، أوكي فراح يطلع لنا 23.89 سنتيمتر. أيضا هو يبغى الدايمتر
وحنا عندنا الراديوس، ولذلك راح نضربه في 2 راح يطلع لنا 47.78 سنتيمتر. إذا الدايمتر الانر دايمتر للسفيريكال شيل راح يساوي 47 سنتيمتر، والجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال 46 يقول a liquid of density 1 times 10 to the third kilogram per meter cubed flows through a horizontal pipe that has a cross-sectional area of 2 times 10 to the power of minus 2 meters squared in region A and a cross-sectional area of 10 times 10 to the power of minus 2 meters squared in region B. فعندنا region A وعندنا region B. Okay. The pressure difference between the two regions is 10 times 10 to the power of 3 Pascal. What is the mass flow rate between regions A and B? اوكي، هذه ريجن A راح اسميها ريجن 1، هذه ريجن B راح اسميها ريجن 2. اولا راح نحط علاقة بين الفيلوسيتي في هذه المنطقة والفيلوسيتي في هذه المنطقة، لأننا نحتاج الفيلوسيتي عشان نوصل للماس فلو ريت. هو ما اعطانا الفيلوسيتي هنا وما اعطانا الفيلوسيتي هنا، لكن اعطانا الارياز. فاحنا عندنا الكونتينيوتي ايكويشن اللي هي A1 B1 is equal to A2 V2. فراح اقسم الطرفين على الاريا 1. اوكي، كذا اقدر اطلع V1 بالنسبه ل V2. ف V1 راح تساوي اريا 2 على اريا 1. اريا 2 اللي هي 10 10 to the power of minus 2. اوكي، 10 ضرب 10 to the power of minus 2 على اريا 1 اللي هي 2 10 to the power of minus 2. 2 times 10 to the power of minus 2 V2. ولذلك V1 راح تساوي 5 V2. اوكي، الحين نستخدم اللي هي الكونتينيوتي ايكويشن، البرنوليز ايكويشن. الحين نستخدم برنوليز ايكويشن. برنوليز ايكويشن تقول ان بالنسبه لبوينت 1 البريشر زائد رو جي اتش زائد هاف رو في سكويرد H1 V1 squared is equal to pressure at point 2 plus rho G H2 plus half rho V2 squared. طبعا كلهم جايين على نفس الارتفاع، ولذلك rho GH rho GH يروحوا. هنا لو تلاحظ قالنا في السؤال انه البريشر difference between the two regions is 10 times 10 to the power of 3 Pascal. فاعطانا الفرق بين البريشر 2 وبريشر 1. بريشر 2 طبعا من الكونتينيوتي ايكويشن نقدر نستنتج ان كل ما زادت السرعه كل ما قل البريشر. فبما ان السرعه هنا عاليه، اوكي، لان الكروس سكشن اقل، السرعه هنا عاليه ولذلك البريشر هنا راح يكون اقل. السرعه هنا قليله ولذلك البريشر هنا راح يكون اعلى. فنقدر نستنتج ان P2 minus P1 هي الديفرنس ده. اوكي، P2 minus P1 يعني P2 خليناها هنا ودينا P1 للطرف الثاني، فطلع لنا P2 minus P1 is equal to half rho V1 squared minus V2 squared. إذا أخذنا هذه للطرف الثاني بيطلع لنا half rho V1 squared minus half rho V2 squared. فراح ناخذ الهاف وعامل مشترك تطلع لنا المعادلة بهذا الشكل. أوكي، احنا عندنا علاقة تربط ال V1 مع ال V2. نقدر ناخذ ال V1 ونحط بدالها 5 V2. أوكي، فإذا حطينا مكان ال V1 هذه 5 V2 راح يطلع لنا 5 V2 الكل سكويرد اللي هي راح تطلع 25 V2 سكويرد. اوكي، فنقدر ناخذ دي ونحط بدالها 25 V2 سكويرد. اوكي، نقدر الحين نطلع V2. طبعا 25 V2 سكويرد ماينس V2 سكويرد راح تطلع 24 V2 سكويرد. اوكي، فعندنا هنا ضرب 24 V2 سكويرد. 24 ضرب نص هذه بتطلع 12. فعندنا هنا 12. نقدر الحين نقسم الطرفين على 12 ضرب density. اوكي، ونقدر ايضا ناخذ الجذر للطرفين. كذا راح نقدر نطلع الفيلوسيتي V2. اذا V2 راح تساوي جذر difference between the pressures اللي هو اعطانا اياها 10 times 10 to the power of 3 divided by 12 ضرب الدنسيتي. الدنسيتي اعطانا اياها 1 times 10 to the power of 3 اللي راح تساوي جذر 10 على 12. هذه تروح مع دي، جذر 10 على 12 بيطلع 0.913.
meters per second. كذا طلعنا الفيلوسيتي at point 2. اوكي الحين بعد ما صار عندنا الفيلوسيتي v2 ما يحتاج نطلع فيلوسيتي 1، نقدر مباشرة عن طريق فيلوسيتي 2 نقدر نطلع الماس فلو ريت. طبعا الماس فلو ريت ثابته بالنسبه لهنا او بالنسبه لبوينت 1 او البوينت 2، الماس فلو ريت ثابت. فعشان نطلع الماس فلو ريت راح نطلع الماس فلو ريت في نقطه 2 لاننا عندنا الفيلوسيتي لها، فراح نقول الماس فلو ريت تساوي الدنسيتي ضرب اريا ضرب فيلوسيتي. الدنسيتي اعطاني اياها 1 times 10 to the power of 3. الاريا ايضا عندنا الاريا ل بوينت 2 اللي هي 10 times 10 to the power of minus 2 ضرب الفيلوسيتي اللي هي 0.913. فالماس فلو ريت راح تطلع عندنا هنا 10 to the power of 3 مع 10 to the power of minus 2 راح تطلع 10 ضرب 10 تطلع 100 ضرب الرقم ده راح تطلع 91.3 كيلوغرامز بير سكند. إذا هذه الماس فلو ريت. استخدمنا الكونتينيوتي ايكويشن واستخدمنا البرنوليز ايكويشن على اساس نقدر نوصل للجواب. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 47 يقول in figure 31 a spring of spring constant 5 times 10 to the 4th Newton per meter is between a rigid beam and the output piston of a hydraulic lever. An empty container with negligible mass hits on the input piston. The input piston has area A and the output piston has area 20A. Initially the spring is at wrist length. How many kilograms of sand must be slowly poured into the container to compress the spring by 4 centimeters? اوكي هنا راح نستخدم القانون اللي هو force over area تساوي force over area. اوكي فراح نعتبر انه اوكي حطينا رمل ساند اوكي وصار السبرينج مضغوط بمسافة 4 سنتيمتر. فالفورس بهذه الجهة تساوي ام جي اللي هي وزن الساند على الاريا اللي هو اعطانا اوكي قلنا انها راح تساوي ايه. الفورس في هذه الجهه راح تساوي السبرينج فورس على الاريا اللي هي راح تساوي 20 ايه. المطلوب في السؤال هو الجي، فراح اقسم الطرفين على جي وراح اضرب الطرفين بايه. كذا يصير خليت الماس بطرف الحاله. هذه الماس اوف ذا ساند. طبعا الاي راح تروح مع الاي، راح يبقى لنا سبرينج فورس على 20 جي. السبرينج فورس راح تساوي كي ضرب اكس. كي اعطاني اياها وايضا الاكس اعطاني اياها، كي اكس على 20 جي، ولذلك الماس راح تساوي الكي اللي هي 5 times 10 to the power of 4 times x 4 سنتيمتر 0.04 meters divided by 20 times 9.8. الماس راح تساوي 5 ضرب 10 to the power of 4 times 0.04 divided by 20 times 9.8 اللي هي 10.2 كيلوغرامز. إذا حطينا 10.2 كيلوغرامز of sands في هذه الجهة السبرينج راح ينضغط مسافة 4 سنتيمتر. 10.2 الجواب صحيح. سؤال رقم 51 يقول air flows over the upper surface of an aircraft swing at a speed of 135 meters per second and under the lower surface at a speed of 120 meters per second. The total wing area is 28 meters squared. What is the lift on the wing؟ يبغانا نطلع الفورس اللي على الجناح. يعني يقول في عندنا جناح طيارة، تخيل هذا عندنا كروس سكشن للجناح، فهذا أعلى الجناح وهذا أسفل الجناح. يقول عندنا الفيلوسيتي، الهواء قاعد يمر في الأعلى، فيلوسيتي مقدارها 135 meters per second، وفي الأسفل الفيلوسيتي تساوي 120 meters per second. معروف من قانون برنولي، اوكي برنولي's equation، معروف ان عندنا pressure 1 plus half rho 1 v squared half rho v1 squared plus rho g h1 is equal to pressure at point 2. مثلا راح اعتبر هذه point 1 وراح اعتبر هذه point 2 is equal to pressure at point 2 plus half rho v2 squared plus rho g h2. معروف من معادلة برنولي هذه ان لما تزيد السرعة يقل البريشر، ولما يزيد البريشر تقل السرعة والعكس.
بما ان السرعه هنا اعلى، شيء طبيعي ان البريشر هنا راح يكون اقل والبريشر هنا راح يكون اعلى، فلما يصير البريشر تحت اعلى من البريشر اللي فوق راح يكون في عندنا فورس باتجاه الاعلى. الفورس هذه اسمها الليفت، فاللي طالبه هو الليفت اللي هي الفورس هذه. فيبغى لنا في البدايه نطلع فرق البريشر. اوكي، اذا طلعنا فرق البريشر بعدها راح نستخدم القانون اللي هو البريشر يساوي الفورس اوفر الاريا، وراح نقدر نطلع الفورس عن طريق اننا نضرب بالاريا. فاللي نبغى نسويه الحين هو نحن نطلع البريشر. اولا بالنسبه لرو جي اتش 1 رو جي اتش 2 هذه نقدر نكنسلها مع بعض، لان ارتفاع الوينج، اوكي، الفرق في الارتفاع هنا جدا جدا بسيط، فنقدر نعتبر ان هذول الاثنين متساويين ونطرحهم من بعض ويتكنسلوا. اوكي، راح تبقى لنا المعادله بذا الشكل: P1 plus half rho V1 squared is equal to P2 plus half rho V2 squared. اللي نبغى نطلعه هو pressure 2 minus pressure 1. نبغى نطلع البريشر اللي تحت زايد على البريشر اللي فوق بكم، نبغى نطلع ذا المقدار على اساس بعدين نقدر نطلع الفورس باتجاه الاعلى. فبريشر 2 minus pressure 1، فاللي سويناه نحن ودينا البريشر 1 للطرف الايمن، فصار عندنا بريشر 2 minus pressure 1، وعندنا half rho V1 squared نودي ذي الطرف الثاني minus half rho V2 squared. فعندنا بريشر 2 minus بريشر 1 راح تساوي نص ضرب الدنسيتي، ناخذ نص الدنسيتي عامل مشترك يبقى لنا V1 squared minus V2 squared اللي هي راح تساوي نص ضرب 1.2 اللي هو الدنسيتي للهواء ضرب velocity 1 اللي هي 135 squared minus velocity 2 120 squared اللي هي راح تساوي 0.5 ضرب 1.2 ضرب 135 squared minus 120 squared اللي راح تساوي 2295 باسكال. كذا طلعنا فرق البريشر بين اللي تحت، البريشر اللي تحت والبريشر اللي فوق. فعشان نطلع الفورس اللي هي باتجاه الاعلى اللي قاعده ترفع الطياره راح نقول ان F is equal to pressure times area. الاريا اعطانا اياها، قال لنا مساحه الجناح تساوي 28 متر سكوير، فعندنا 2295 multiplied by 28 راح يطلع لنا الفورس الليفت فورس اللي هي 64260 نيوتنز. هو حولها الى 64.3 كيلو نيوتنز. الجواب صحيح. نشوف اللي بعده. سؤال رقم 13 conceptual يقول for the hydraulic lift systems shown in figure 30 rank in order from largest to smallest the magnitudes of the forces required to balance the masses. The masses are in kilograms. اوكي، يقول بالنسبة للفورس هذه FA FB FC يبغانا نرتبهم من الأعلى إلى الأقل. بالنسبة اللي هي FA اوكي و FC هذول نفس الفورس. يعني بالنسبة ل FC أنت يمكن تستغرب تقول كيف الفورس هذه راح تتساوي مع الفورس هذه مع إنه هنا عندنا 600 وهنا عندنا 1200، 600 زائد 600. أقول لك إن هنا تخيل إنك جمعتهم هذول الاثنين وخليتهم عبارة عن سلندر واحد، راح تصير دبلت الفورس ودبلت الاريا ايضا. اوكي، يعني هنا الاريا كبيره جدا على التو ماسز، فالفورس هذه والفورس هذه لابد انهم يكونوا من نفس المقدار. يعني بالنسبه للحاله دي عندنا فورس اوفر اريا is equal to force over area. اوكي، 600 على الاريا. بالنسبه للحاله دي اوكي اللي هي سي عندنا فورس اوفر اريا تساوي فورس اوفر اريا تساوي الفورس اوفر اريا ايضا. البريشر متساوي في كل النقاط، في هذه النقطة فورس اوفر اريا، في هذه النقطة الفورس اوفر اريا، في هذه النقطة الفورس اوفر اريا، ولذلك الفورس اف سي والفورس اف اي متساويين. هي الفكرة هنا انه اذا جمعنا هذول التو سلندرز هذول حولناهم الى سلندر واحد كذا نصير دبلنا الاريا ودبلنا الفورس ايضا. يعني بالنسبة لده ف 2 اف اوفر 2 اي هي نفسها اف اوفر اي، فاف سي واف اي متساويين. بالنسبة لاف بي واضح انها اكبر منهم الاثنين لأن عندنا الاريا الصغيرة بينما الوزن زاد، فعندنا F over A is equal to F over A، لكن الفورس الحين هذه زادت صارت 1200 على نفس المساحة اللي موجودة هنا وهنا، ولذلك راح تكون FB أكبر من FA ومن FC. فالجواب هو أن FA و FC متساويين و FB أكبر منهم الاثنين. الجواب إيه؟ سؤال رقم 15 سؤال جدا بديهي يقول A tube has dissimilar arms. الارمز مختلفين.
one having twice the diameter of the other. It contains an incompressible fluid and is fitted with a sliding piston in each arm, with each piston in contact with the fluid. When the piston in the narrow arm is pushed down a distance d, the piston in the wide arm rises a distance. يبغى نطلع، يقول إذا ضغطنا ده مسافة d للأسفل، ف البيستون with the wide arm راح يرتفع بمقدار كم؟ طبعا الفكرة هنا واضحة جدا، اللي هي أن الفوليوم لابد أنه يساوي الفوليوم، يعني مقدار السائل اللي نزل لابد أنه يساوي مقدار السائل اللي طلع، الفوليوم لابد أنه يتساوي مع الفوليوم. ف خلنا نسمي مثلا هذه 1 وهذه نسميها 2. اوكي، عندنا ارم 1 ارم 2. الفوليوم 1 لابد انه يتساوي مع الفوليوم 2، يعني اللي نزل هنا لابد انه يطلع هنا. الفوليوم 1 اللي هو راح يساوي الاريا ضرب الديستنس 1، اريا 1 ضرب ديستنس 1. اوكي، يعني تخيل عندنا ان ذا دائره، تخيل ان الاسطوانه هذه دائريه، فالحجم راح يساوي مساحه القاعده في الارتفاع اللي هي اريا ضرب دي 1. نفس الشيء بالنسبه لفي 2، اريا 2 ضرب دي 2. المطلوب في السؤال هو دي 1. اوكي، فدي 1 راح تطلع اريا 2 على اريا 1 ضرب دي 2، اللي هو هنا سماها دي اصلا، هو قال ان خفضنا ذا مسافه دي، فدي 2 هي اصلا دي. اريا 1 اللي هي الاريا دي راح تساوي باي ار سكويرد، واريا 2 راح تساوي ايضا باي ار سكويرد. هذه radius 2 هذه radius 1. هنا قلنا انه one having twice the diameter of the other، يعني هذه لها ضعف diameter ذي. طبعا ضعف الدايمتر يعني ضعف الراديوس، فنقدر نقول ان R1 is equal to 2 R2. نقدر ناخذ R1 دي ونحط بدالها 2 R2 والسكويرد مثل ما هو. إذا جينا نفك القوس ده راح يطلع لنا 4 ضرب R2 سكويرد، 4 ضرب R2 سكويرد. كذا راح تروح الباي ار سكويرد مع الباي ار سكويرد، وراح يطلع لنا ان دي 1 راح تساوي ربع دي 2 اللي هو مسميها اصلا دي، فدي اوفر 4. الجواب ايه.